السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكلي أنا سبقت الأستاذ سائد أو مهندس سائد في اللايف، فلما تبقى لايف يا غالي يقول لي أنا ريدي. احنا المفروض نكون لايف، ممتاز جدا. واحنا دلوقتي لايف. السلام طيب، عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمحبة أصدقائنا أعزائنا في كل مكان. يعني اليوم لسه بدردش أنا وضيفنا العزيز الدكتور أحمد عمارة. يبدو أنه الآن إحنا عم نعمل شيء أول مرة بينعمل في الشرق الأوسط، ولا الحمد إيه يا لله. دكتور؟ أنا يعني آه بحسب معرفتي الحالية مفيش حد طلع في 6 بلاتفورم في نفس الوقت، فشكلنا عاملين حاجة في الشرق الأوسط والعالم كمان، بس نبقى نسيرش ما نخلص بقى. والعالم إن رائع شاء الله. جدا. تحياتي لكل الشعب السائد الجميل. واليوم احنا معنا ضيف عزيز، وانا انتبهت لما اعلنا عن هذا اللقاء انه ما شاء الله المعظم عارفين ضيفنا لليوم ومتشوقين لهذا اللقاء، وانا مثلكم ايضا متشوق لهذه الدردشه. سميناها دردشه بزنس ونجاح، لانه هدفنا اليوم نفكر ونحكي بصوت عالي، يمكن انا والدكتور احمد شوي، كيف احنا ممكن نستفيد من الظروف، كيف نستثمر الظروف حتى لو كانت شكلها من الخارج ظروف صعبة، لكن يمكن جواتها في فرص كثيرة. وهذا اللي كنا بنحكي عنه أنا والدكتور أحمد عمارة ضيفنا لليوم قبل ما نبدأ البث. وبداية أهلا وسهلا فيك دكتور معنا، حبيبي أهلا بيك، وتحياتنا لك. وحشني جدا جدا، بقالي كتير ما شفتكش. و الله يسعدك يا رب. يعني عايز اقول زمان معلومه كده زمان ما حلوه زرتنا في الأردن. يعني هتقابلنا كذا مره، نعرف بعض بقالنا تقريبا 7 أو 6 سنوات، ويمكن دي صحيح، اول مره نعمل فيها لقاء مع بعض لايف، فالحمد لله، وان شاء الله يكون مفيد ومثمر باذن الله ان شاء الله. بإذن الله تعالى. ودكتور أحمد عمارة طبعا غني عن التعريف، لكن أنا بدي أبدأ بهذا اللقاء وأطلب منك تعرفنا عن نفسك بطريقتك الخاصة. انا اعرف نفسي، انا اسمي احمد عماره. واحد قعد فتره في حياته، قابل مشاكل وصعوبات بسبب حاجات كتير كان فاكرها صحيحه، ولكن اكتشف بصدمات كتير وخسائر ماديه وصحيه وفي الوقت كتير قوي. فقررت ان انا اكرس دراستي اللي انا درستها في حياتي من صغري الدينية والعلمية في علم النفس، في اني اكون سبب في اني ارشد الناس لكي يتذوقوا بالفعل بهجة النعيم في هذه الحياة. وبالتالي كل حاجة أنا بعملها ببقى نيتي فيها الصادقة، إن أنا أوصل كل اللي أقدر عليه واللي ربنا يعيني عليه، إني أساعد أي حد بيسمعني في إنه ياخد خطوات سريعة بسيطة بالأدوات اللي في إيديه عشان يكون سعيد مستمتع ويتدرج في جنة الدنيا، علشان يكمل في الآخر في جنة الآخرة إن شاء الله. جميل جدا. ويبدو أنه الكلمتين اللي صاروا مثل براند لدكتور أحمد عمارة هو أنا رايق ومستمتع. فمع الأزمة العالمية ومع الاضطرابات والحجر المنزلي والكورونا وهي التغيرات، إيش أخبار الروقان والاستمتاع معك يا دكتور؟ والله أنا يمكن من فضل الله سبحانه وتعالى، الواحد كل ما بيكون رايق مستمتع، كل ما فيش شيء في الكون او حدث بيؤثر فيه. فانا عندي قناعة كده مهم. ان انا يمكن هقولها بطريقة هاخد من اولها كده صدمة، بس يلا ما علينا. احنا يلا. عندنا في علم النفس بنقول ايه؟ لما الانسان يكون رايق وهادي، الواقع بتاعه هيبقى هدوء وروقان، لان الواقع هو وقوع ما في النفس، صح كده؟ وبالتالي معظم المتحدثين في التنمية البشرية او في علم النفس او في المعلومات المتعلقة بالوعي والطاقة بيقول لك اللي انت عايز تبقى عليه كونه، عيشه علشان يبدأ يتجسد في الواقع بره، فعيشه مشاعريا علشان يتجسد في الواقع بره. تاني كده، عيشه مشاعريا لكي يكون في الخارج. كونوا لكي يكون في الخارج. كن فيكون، وهو ده الأمر مهم. الإلهي اللي ربنا أمره لنا، كن فيكون. وبالتالي كل ما كنت رايق فيكون واقعك رايق أيا كان اللي بيحصل بإذن الله. طيب هنا وبصراحة دكتور احنا قبل ما نبلش طبعا سألنا وأخذنا أسئلة كثير من المتابعين والمتشوقين لهذا اللقاء، ومن يعني من التفاعل مع الناس ومن اللقاءات المباشرة عم نعملها بهاي الفترة، ممكن يسألوك طيب أنا بحاول بس مش عم تزبط معي، يعني الفترة هاي تغيرات كثيرة، الظروف كثيرة، الظروف أقوى مني في بعض الأحيان، كيف أقدر أنا في هاي الظروف الصعبة أعمل شيء ذو قيمة؟ ويمكن يعني قبل ما حضرتك تجاوب أنا بدي أعطي مثال اللي إحنا عم نعمله الآن. إحنا أنت في بيتك وأنا في بيتي، عملنا شعوذة تقنية مثل ما أنت بتحب تسميها،
ورتبنا الأمور وعم نعمل بث مباشر على 6 منصات ويصل تقريبا ل7 مليون مشاهد، وإن شاء الله يعني شاء الله. نقدر نفيد أكبر عدد منهم. بإذن فبرأيك الله. دكتور عمارة، ما هي نصيحتك للشخص اللي هو عنده الطموح وحاب يبدأ لكن بيحس الظروف أقوى منه؟ طيب نصيحتي، لما الإنسان يكون حاسس إن الظرف أقوى مني، معناها إن هو مش واعي إن هناك إله وراء هذا الظرف، خالق الظرف ده وخالقني قبل الظرف أستطيع أعدي من أي مشكلة أيا كانت. يعني إيه الكلام ده؟ يعني بدل ما أبص للظروف كأن هي جاية تقهرني أو تعرقلني أو تضايقني أو تعطلني، مهم أكون عارف إن الظرف ربنا خلقه بطريقة ما لا يدركها إلا اللي بيفكر أو المؤمن إيمان حقيقي، إن الظرف جاي عشان يقفز بيك قفزة إلى أعلى. ولو أنت ما أدركتش برضو بنفس الطريقة، هذا الظرف مخلوق بطريقة تخلي لو أنت ما انتبهتش هينزل بيك درجة أسفل. شوف سبحان الله بيعمل الاتنين. أنا لما أكون مركز بقى إن الظرف مهيأ، يعني هجيبها بطريقة تانية. احنا بنقول دايما، وانا هحكي قصة حصلت معايا في دقيقة سريعة، بنقول دايما لما يحصل مشكلة انا مش قدها، ده الموضوع كبير، الموضوع اكبر مني، انا الحمل بقى تقيل قوي، انا ما عدتش قادر. مثل هذه العبارات، الدنيا صعبة، الدنيا ملخبطة، مثل هذه العبارات بتخلي الحمل يبقى تقيل قوي وتلاقيني مش قادر اتعامل في الحياة. لكن انا في يوم من الايام كان دخلت في بيزنس كبير واتنصب عليا وخسرت فلوس كتير، فكنت حاسس ان المبالغ اللي بقت ديون عليا والقضايا والبنوك والكلام ده كله كان رقم كبير قوي. ففي مرة كنت بقول يا انا هسدد المبلغ ده كله ازاي، الموضوع الحمل كبير قوي. لغاية ما اكتشفت او انتبهت الآية في القرآن، ربنا قال لنا بسم الله الرحمن الرحيم، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. فانا ركزت كده، وسعها ايه ده؟ يعني انا وسعها، يعني انا قدها. ايا كان الظرف اللي انا فيه، انت بتقول يا رب ان انا قده، وطالما انا قده اذا انا عندي ادوات وامكانيات تخرجني منه. فلما قعدت افكر واشتغل، وهقول بس هنا حته ركزوا فيها كويس، قعدت نفترض مثلا ان انا كان باخد مبلغ في الشهر من شغلي قول 3000 جنيه، فقعدت عايز اسدد ديوني، فقعدت افكر ومخمخ ازاي اخليهم 5 عشان اسدد 2000 من الديون، وبعد كده ازود لغايه ما اخليهم 10، وبعد كده اخليهم 20. وقعدت كل شويه يجيلي افكار، دماغي شغاله ازاي اكبر شغلي واوسع عشان اسدد كل المبلغ اللي كان كذا مليون بالنسبه لي وانا كنت لسه في بدايه حياتي. لغايه ما في يوم من الايام بقى دخلي واصل ل 400 و500 الف، وعمال اسدد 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 لغايه ما خلصت كل الديون، وبقى ده الرقم اللي بيدخل لي في جيبي بعد كده. فادركت ان الظرف اللي كان جاي عشان يعرفني ان انت اكبر من كل ده، شد حيلك وقوم عشان تعرف تكسب كويس وتنطلق. لو كنت قعدت ونمت، وفي ناس معانا في نفس الشركة لغاية النهاردة بيعانوا، وفعلا للأسف حالتهم الصحية والنفسية أسوأ ما يكون بسبب ان هم يعني قالوا الظرف قوي واتقطم وسطنا واتقهرنا، والدنيا بقت صعبة معاهم للأسف الشديد. جميل جدا. الآن لو أنا بدي هتأكد أبدأ، بس معلش وحضرتك ثانية واحدة، ذكرت احنا عندنا خلل في حاجة صح؟ في ايه بالظبط؟ انستجرام بس؟ طيب يا شباب يا اللي بتسمعوني في اي حتة، انستجرام عندي بس تقريبا في حاجة، فتابعوا تمام. اما يوتيوب او فيسبوك لغاية ما نشوف المشكلة ايه. اتفضل كمل. تمام. أصدقائنا اللي بيتابعوا حساب دكتور أحمد عمارة على انستغرام، يعني انضموا لنا على اليوتيوب أو على الفيسبوك، لأنه المنصات كلها شغالة، فإحنا مستمرين إن شاء الله. احنا هنفيدكم ان شاء الله. حتستفيد ده المعنى الحقيقي لتوسع الخيارات. يا سلام عليك دكتور. وانت بتحكي وكأنه انا بلشت برضو ارجع بالذاكرة من سنوات كثيرة كمان. انا دخلت عملت شركة وتدينا فلوس وخسرنا فلوس وكنا ندخل وصار في يعني قصة شبيهة تقريبا باللي حضرتك تفضلت فيها. اللي الآن عايش هذا الظرف، او خليني ارجع خطوتين لورا، لما انا الآن انظر لهذا الموقف بصير أضحك، بحكي ياه، يعني كل المواقف هاي اللي صارت، حتى المشاكل، حتى الاستغلال، حتى النصب، حتى الخسارة اللي صارت، كلها كانت وكأنها بتوجهني باتجاه معين أنا ما كأنها كنت حاسب متركبة حسابه. بطريقة عشان تزقك في حتة واو كده. يا سلام عليك. طيب وأنا في خضم هذه الضجة، هذه المعمعة، صعب علي إني أستشرف المستقبل، صعب علي إني أحس إنه هاي هي فعلا نعمة. التحدي والمشكلة اللي أنا فيها هي فعلا نعمة. فإيش نصيحتك لشخص بيعيش حاليا تحديات ولكن لسه ما حس إنه
النفق طويل، لسه ما شاف الضوء في نهاية النفق. طيب خليني هقول نصيحة مهمة قوي، علشان في ناس كتير بيتعاملوا بيها وهي نظرية قديمة، ومؤخرا بدأ العالم دلوقتي يغيرها تغير جذري، لأنها هي شكلها حلو ولكنها بتبطئ جدا وبتعطل الناس جدا. اللي هي ايه؟ ان انا لما اكون في مشكلة ادور على حل. ركزوا كويس قوي بالله عليكم الحتة دي. مهم. لما الانسان يكون في مشكلة ويبدأ يدور على حل، دي بنسميها في منهج من مناهج التفكير منهج بعيدا عن ان انا عايز ابعد عن المشكلة، فعايز احل اللي انا فيه. وده بيخلي الانسان يلف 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 فترة طويلة جدا، وبيلاقي حل ممكن، بس لما يلاقي حل هيقع في مشكلة تانية وتالتة، وهتلاقي دايرة عمالة تلف حواليه من غير ما ياخد باله. طب اعمل ايه؟ انسى المشكلة وانسى الحل، واقعد مع نفسك كده بهدوء واسأل نفسك سؤال: ايه اللي انا عاوز ابقى عليه؟ ايه اللي انا عاوز اوصل له؟ مش لازم ابقى شايف الطريق، انا عايز ابقى شايف انا عايز ايه عشان الطريق يترسم. يعني ممكن اقول معلومة دقيقة جدا، ان طريق حياتك وطريق مستقبلك بيترسم بتحديدك للشكل اللي انت عايزه في المستقبل. فانا هشوف الصورة وهبقى بتخيلها وشايف نفسي فيها بمنتهى الراحة وبمنتهى القوة عشان يبدأ الطريق يترسم، فأبدأ أشوف من دلوقتي إيه اللي لما أتحرك فيه يخرجني بمنتهى السهولة. وفي قصة صغيرة بعض الناس بيقولوا إنها حقيقة وبعض الناس بيقولوا مش حقيقة. مش مهم عندي هي حقيقة ولا مش حقيقة، المهم المغزى بتاعها أو مهم الشاهد العبرة. بتاعها، المعنى مهم. بتاعها يعني. في ناس بيقولوا إن أنا الأكونت بتاعي في مشكلة. لا مش أكونتي، ده مقفول. طيب، ففي ناس بيقولوا إيه؟ بيقولوا ان امريكا لما طلعوا للفضاء كانوا عايزين يكتبوا التقارير بتاعتهم، فمسك العالم القلم وبيكتب الحبر ما نزلش عشان ما فيش جاذبية ولا في ضغط. فقعدوا يفكروا دي مشكلة، عايزين يحلوا المشكلة. وركز معايا في فكرة حل المشكلة. ابحاث بقى ودراسات والمعامل تشتغل ومصاريف تتصرف على الجامعات والى اخره، لغايه ما في الاخر حلوا المشكله اللي هي ايه؟ عملوا مصنع بيعمل اقلام بكمبريسور معين بضغط معين بحبر معين في الفضاء عشان يحل المشكله. خلاص، هو كده اسمه حل المشكله. بيقال بقى ان في التوقيت ده كان الروس في نفس السيتويشن او في نفس الظرف معايا، وبالتالي في هنا لخبطه. وبالتالي الراجل عمل ايه، او العالم اللي كان فوق عمل ايه؟ لا فكر في المشكله ولا قاعد يفكر في حل. هو سأل نفسه سؤال: هو انا عايز اعمل ايه؟ ايه الهدف اللي انا عايز اوصل له؟ انا عايز اكتب. ركز معايا كده بقى. مهم. ايه اسهل طريقه اعملها عشان اكتب؟ قلم رصاص. فراح مطلع قلم رصاص وقعد يكتب، ولا قاعد يا يحل سلام. المشكله، ولا قاعد يلف، ولا قاعد يعمل ابحاث، ولا ولا قاعد يصرف. كومبريسرز ولا الله تكنولوجي ولا عليك. شيء. زي برضو قصة تانية بيقال في مصانع الصابون. مصانع الصابون كان في اليابان زمان، كان ساعات المصنع وهو بيعدي بيعمل الصابونة بتتعمل، وبعد كده بتيجي العلبة، وبعد كده الصابونة بتخش العلبة وتتقفل وتنزل في كرتونة. كانوا ساعات بيلاقوا كراتين العلبة اتقفلت ما فيهاش صابونة، كان المكن ساعات بيعمل لخبطة. فقعدوا يعملوا دراسات وابحاث ازاي نحل المشكله، مشكله نحلها كبيره. قعدوا يفكروا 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 لغايه ما راجل عمل سنسور وجهاز ميزان، والسير بيعدي وزن العلبه، لو فاضيه يلف السير يمين، ولو العلبه مليانه ينزل في الكرتون. فيلم هندي، وبرضه مصاريف عشان يحل المشكله. في نفس التوقيت في الصين او في فتره يعني معينه، شخص قاعد يفكر: هو انا عايز ايه؟ انا عايز مهم. العلبه الفاضيه ما تدخلش في الكرتونه. راح حاطط مروحه. فدايما جميل فكر كده: جميل. ربنا خالق الكون نعم. بقانون اليسر، ولن يرى اليسر الا اللي مركز على الهدف، مش اللي مركز على المشكله وبيدور لها على حل. ركز دايما انت عايز ايه، مش انت عايز تخلص من ايه او تحل ايه. حلو. لو انت عملت كده بقى رائع. في اي ظرف ايا كان، هتلاقي الدنيا بتتفتح لك بصوره رائعه ان شاء الله. جميل جدا. يعني هاي من الكلمات المفتاحية دائما: ركز انت ايش بدك، مش تخلص من المشكلة، ركز على الهدف. وهذه فعلا يعني فائدة رائعة. شكرا دكتور أحمد على القصص الجميلة اللي طرحتها. وهنا بتذكر عبارة حكاها جيم رون الفيلسوف في التنمية الذاتية. حكى انه انت لازم يكون هدفك انك تصير مليونير. كل شخص لازم يكون عنده هدف انه هو يصير مليونير، مش عشان المليون. ممكن الفلوس لما تيجي تخسرها او تتبرع فيها، مش هذا الهدف. الهدف تصير انت مليونير عشان الشخص الذي ستصبح عليه عندما تصبح مليونير. المنتاليتي، العقليه، المايند سيت اللي انت راح تصيرها، راح تصير تفكر بطريقه مختلفه. ويمكن امبارح كنت انا بعمل بث مباشر كمان عن موضوع العلامه الشخصيه وبناء العلامه الشخصيه، وذكرت انه يعني لو فرضا انا مثلا سائد يونس صحيت بكره ولقيت قناه اليوتيوب وعليها 2 مليون مشترك، لقيتها اختفت.
هل هذا راح يقلل من الجهد اللي انا بدي ابذله، او راح يعني انه انا انتهى التاثير تبعي او انتهى العمل اللي انا بعمله؟ اكيد لا، راح الاقي طرق، راح الاقي منصات ثانيه، راح الاقي وسيله انه ارجع اعيد التاثير ليه يا بشكل باشمهندس اكبر. سيد؟ لان انت اللي عملتها مش هي اللي عملتك. الله عليك. وده المفروض كل واحد يركز فيه. انا اللي بعمل الفلوس مش هي اللي بتعملني، انا اللي بعمل نجاح مش هو اللي بيعملني. طيب هنا دكتور احمد، واحد نحكي طالب او موظف او شخص مش راضي عن وضعه الحالي ويبحث عن طريقه لتحسين وضعه، عنده طموح يبدا مشروعه الخاص، يكون عنده هو بزنس خاص فيه. ايش ممكن ننصحه بهاي الفتره بالبدايه؟ من وين ممكن يبلش؟ طيب. شو هي الخطوات اللي ممكن خليني ياخذها؟ هقول نصايح بإذن الله ذهبية جدا، واللي هيركز فيها ويكتبها ويمشي فيها خطوة خطوة هيحصل نتائج مذهلة في حياته. احنا عارفين ان الجذب مش بيحصل بالتمني او بان انا قاعد عمال اتخيل كده فهو بيكون كل حاجة تحصل لي زي ما بعض الناس بتظن في تدريبات الجذب او تمارين الجذب. الجذب بيحصل ان انت بتجذب اللي انت عايشه مش اللي انت عايزه. وين داير كان بيقول انت لا تجذب ما تريد وانما تجذب ما انت عليه الان. هنقف هنا شوية. جميل. ما انت عليه الان اللي هو ايه؟ النهاردة تخيل ان في كاميرا متركبة كده وبتصورك طول ال 24 ساعة، فاللي انت عليه من مشاعر الجذب هيجي فيها او مزيد منها. اللي انت عليه من مصادر للدخل، انت الان الفلوس بتجيلك اكتر ولا الانفاق اكتر، ولا انت مديون ولا انت معاك ما يكفيك؟ اللي انت عليه هو اللي هيزيد. طب نعمل ايه بقى؟ اول حاجة لو عايز في يوم من الايام يبقى عندي ثراء وعندي وفرة في المال، رقم واحد اني ابدأ ادخل فلوس ان شاء الله يعني 1% في الشهر من اي رقم معايا. بمعنى انا ساعات بقول للناس كده، كنت عملتها حتى من زمان 2009، تمرين بسيط اسمه تمرين الجنيه، او تمرين بقى انتوا عندكم دينار في دكتور الأردن، صح؟ اسمح لي اتفضل. اوقفك شويه، لانه التعليقات في اكثر من تعليق بيحكوا شوي الصوت عندك واطي شوية، ولانه الصوت المعلومات واطي، ممكن مهمه. نعليه شويه؟ حاضر. ما بعرف اذا ممكن كده الصوت نعليه. بقى حلو كده، بقى عالي اهو. طب كويس. تمام. خلاص. تمام. هاي تاني. يبقى بقول هعمل تمرين عشان ادرب عقلي ان انا يبقى الجذب عندي ان انا بدخل فلوس مش بصرف فلوس. وبالتالي بعمل تمرين بسيط جدا اسمه تمرين الجنيه او تمرين الدينار او تمرين الدولار، تسميه زي ما تسميه بعملة دولتك. طلع النهارده جنيه وقول انا هنوي النهارده هفكر بطريقة ما ازاي اخليه جنيه و10%. مش عارف بقى انتوا عندكم، احنا عندنا 10 صاغ. شوف العملة. احنا او مثلا الدينار. الدينار العمل الكسر بتاعه ال 10% يبقى كام؟ فلس ولا احنا 10 قروش. قروش؟ 10 قروش زي عندنا في مصر. احنا برضو عندنا الجنيه 10 قروش بنسميها 10 صاغ دلوقتي. المهم او انك تجيب 10 جنيه او 10 دينار وتنوي ان انا اخليهم يبقوا 11. ازاي؟ فكر باي طريقة قدامك، بسيطة كبيرة سهلة ايا كان. روح يا سيدي اشتري بسكوت وفكر ازاي تبيعه باي طريقة. المهم ال10 جنيه انا هخليهم 11، واحسب انت دخلت ال10% دي في وقت قد ايه، وبعد كده ابدأ افكر ازاي تخليهم 20 وازاي تخليهم 30. انا عايزك عقلك يتعود ان الرقم اللي عندي بيولد، الرقم اللي عندي بيخرج فلوس. خلاص. فلما انا ببقى ادخل 10% والكون بيسجل اللي انا بعمله زي ما قلنا بقى في قانون الجذب اللي ربنا خالق الكون بيه، يبقى انا كده بقيت ماسك تراك ان انا بدخل 10%. لو حطيت 100 هيبقى 10%، 1000 10%، مليون 10%. هتمسك تراك الادخال والزيادة. يبقى دي اول معلومة لازم تبقى عارفها. معظم الناس للأسف بينسوا المعلومة الخطيرة دي، فيقعد يبص انا عايز مرتب كذا وينسى موضوع التدرج. التدرج ده من اخطر ما يكون. التدرج ده هو اللي بيحرك الجذب حرفيا. المشاكل اللي انت فيها الان ما جاتلكش مرة واحدة، جاتلك بتدرج من ساعة ما انت وقفت. خلاص كده. رقم 2 ان انا دايما اللي داخل لي من اجر او من مال، مهم ان انا اكون عامل خطة استثمارية علشان اوزع الانفاق بتاعي، واحرص دايما اني اظبط نفسي على ان الانفاق يكون اقل من اللي داخل. لانك لو، ودي حتة خطيرة جدا بنشوفها مع ناس والله العظيم، ممكن يكون دخله
500 درهم، 500 ألف درهم. أنا مرة جات لي واحدة دخلها الشهري 500 ألف درهم، اللي هي تعدل تقريبا بسم الله الرحمن الرحيم 500 ألف درهم، احسب بسرعة كده على 3.66 تعمل كام دولار؟ لا أكتر، 100 ألف، 150 ألف دولار تقريبا، حاجة زي كده، أو 120 ألف حاجة زي كده، 120 ألف 130 ألف دولار شهري، وبرضه مديونة آخر الشهر 136 ألف دولار. ليه؟ لأن أنا اتعودت لما كان دخلي 10 إن أنا أبقى بصرف 11، فدخلي بقى 20 بصرف 25، دخلي بقى 40 بصرف كذا. فأنت بتبرمج الكون إنك صرفك أعلى من دخلك، فمهما زاد دخلك صرفك هيزيد، فلازم تكون مركز في الحتة دي. رقم 3، ودي حتة أنا بعتبرها بقى من أروع وأجمل وأمتع المعلومات، أنت مصدق بجد إن ربنا بيحكم الكون بالحق وإنه لا يظلم الناس أبدا؟ بالله عليك مصدق؟ طب بص كده، انا هزممك، بص لنفسك كده وقول لي مصدق ولا حاسس ان هو ده لحد اكتر منك؟ ما انت هفكر، انت مصدق ان ربنا ما بيظلمش حد وانه بيحكم بالحق، ولا ان فلان ده هو كاتب له كده وكاتب له رزق كده وكاتب له، ودي المصيبة. فبحب اقف هنا شوية واقول للناس في اختراع اخترعوه البشر اسمه الفلوس، هو اللي دربك المنظومة الرزق في اذهاننا. هاي تاني، في اختراع اسمه الفلوس دربك منظومة الرزق في أذهاننا. ليه؟ قبل اختراع الفلوس كنا عايشين بالفطرة، وكنا بنعمل حاجة اسمها المقايضة، الفاليوز. انت عندك رز، انا عندي طماطم، انا بعرف اشيل وعندي قوة، انت عندك معلومات، فبتبادل، اديك رز جيب لي طماطم، اشيل لك حاجة تديني اكل، خلاص كلنا اغنياء، كلنا معنا فلوس، معنا رزق. لما تم تحويل الفاليو لفلوس، الناس بصت على الفلوس وقعدت بقى نفسها في الفلوس ونسي القيمة والفاليو اللي عنده. فالمعلومة اللي عايز اقولها وركز معايا فيها، بص على اغنى واحد في الكون دلوقتي، والله الذي لا اله الا هو عنده رزق حوله للرقم ده دولار او دينار او اي عملة. انت عندك نفس الرزق جوه بس لسه ما حولتوش. اذا كان هو عنده جداً. فكرة عمل بيها بزنس وعمل بيها افكار، فانت عندك كده دورك بقى تطلع عشان تبدأ تكتشف هذه الافكار وتعمل بيها البزنس بتاعك وتدخل العملات اللي انت عايزها ايا كانت. رائع. وهنا سؤال كثيرا ما يتكرر دكتور، وحتى يعني أنا بنسأله دائما لما نحكي عن السوشيال ميديا، عن الماركتينج، عن ريادة الأعمال، بيحكي لك يا أخي أنت سهل عليك تحكي، ما أنت عندك في ملايين بتابعوك، في عندك جمهور إلى آخره. وهنا ممكن واحد يتطلع يحكي أوكي والله حلو كلام دكتور أحمد عمارة، كلام جميل، لكن أنا عم بطلع عليه الآن ما شاء الله جمهور كبير، ما شاء الله يمكن عايش حياة أحلامه، وهو زي ما بيحكي عن حاله مستمتع وأكثر إنسان مستمتع ورايق في الدنيا. سهل على الناجح هيك الناس، سهل عليك أنت طالما نجحت سهل عليك تحكي. طيب أنا بعدني ما بدأت، كيف أعمل أو إيش أعمل؟ وهنا السؤال دكتور أحمد، لنفرض أنه أنت حيرجع فيك الزمن لوراء، أو لنفرض أنك أنت صحيت بكرة ونويت تبدأ من الصفر، إيش هي الخطوات الأولى اللي راح تبلش فيها؟ من أين ستبدأ؟ وشو الأشياء اللي ممكن أنت عملتها في السابق وحتغيرها لما تبدأ من جديد؟ حاضر، هقول لك حالا، بس هقول معلومة سريعة كده أو سؤال. تخيل شاب، وده حد أنا أعرفه، صاحي من النوم في يوم من الأيام لقى عنده ديون تقدر بحوالي 2.5 مليون، حاجة زي كده، من عملة الدولة، أو نقدر نقول مثلا 700-800 مليون دولار عشان تبقى مقدر المبلغ، وعليه 6 قضايا والشرطة بتدور عليه، كل قضية ب3 سنين سجن، وهو ما عندوش أي مصدر للدخل. وبعدين عنده بيبي صغير، والبيبي مسؤول منه وعنده أسرة، وكان عنده أحلام كبيرة. وفي يوم من الأيام بيكلم زوجته بيقول لها أنا راجع دلوقتي من بره بالموبايل اللي فيه مفاتيح مكسورة وما كانش معاه فلوس يصلحها، وبيقول لها أجيب لك حفاظات ولا عيش؟ اختاري عشان المبلغ اللي معايا يجيب حاجة من دول. ده وضعه أحسن منك ولا وضعه أسوأ منك؟ الشخص ده هو أنا أول ما بدأت، فأنا هقولك بالظبط أنا عملت إيه. اسم البيبي الصغير باسل. كان باسل. واليوم ده حصل معايا في يوم من الأيام. كلمت نانسي قلت لها بقولك إيه، أنا معايا 5 جنيه، يا يجيب لك حفاظات يا يجيب لك عيش، مفيش غير كده.
ونقضي بقيه اليوم بنتصرف هنعمل ايه. فاول حاجه لازم تعملها، ودي من اهم المعلومات، اياك ثم اياك ثم اياك الظرف ياثر فيك. انا فاكر ان في اليوم ده رجعت البيت وقلت لها بقول لك ايه، ما تيجي نفتح تلفزيون ونتفرج على حاجه ونغير جو ونضحك. وقعدنا، رغم ان انا ما فيش في جيبي فلوس، انا صرفت المبلغ اللي كان معايا، وقعدنا نضحك ونهزر ونيمنا باسل، وقعدنا تقريبا لغايه الفجر مستمتعين ونتخيل، ولما ربنا يفتحها هنعمل كذا وكذا وهنروح كذا، وتحبي تسافري فين، ونهزر. طب اركبك الطياره فيرست كلاس ولا بتخافي من الطيارات ولا معرفش مين، طب تحبي تسافري كذا، ونضحك. اللي يشوفنا يقول مجانين، مجانين رسمي. ليه بقى؟ لما انت تخلي مشاعرك وحالتك النفسيه مختلفه عن الظرف اللي انت فيه، بيبدأ الكون كله حرفيا يتغير. بيبدأ الكون كله حرفيا يتغير. طب بيتغير ازاي؟ سحر كده زي ما بعض الناس فاهمين، لان بعض الناس اللي عقلهم منطقي وبيحاولوا يمنطقوا الموضوع، او بحب اسميهم تفكيرهم لينير مش نون لينير، بيبقى عايز يفهمها بطريقة مادية، عمرها ما هتتفسر ماديا. بس هشرحها بطريقة بسيطة كده. اول ما مشاعرك تبقى ايجابية ورايقة، هيبدأ يجيلك افكار تعملها عشان تجيب فلوس. انا في التوقيت ده الافكار اللي جات لي، عشان اكون صادق، ما كانتش افكار اعملها عشان اجيب فلوس، ولكن افكار مين ممكن اكلمه يساعدني بسرعه يديني مبلغ سلفه. خلاص، وقعت في المطب ده، فانا بحذر منه عشان انا وقعت فيه، وقعدت فيه بتاع سنتين. ان انا لقيت كل ما افكر في حد يجيب لي فلوس باخد فلوس باخد فلوس، فانا ركزت في كده، فالجذب عندي اشتغل في اللي يديني فلوس سلفه، لغايه ما لقيتني بوسع الديون، فكانت مصيبه. قمت واخد قرار في يوم من الايام، انا مش هاخد فلوس تاني من اي مخلوق، انا لازم افكر ازاي اعمل بيزنس ايا كان. خلاص، وهنا بقى اللي عايزين نتكلم فيه النهارده. انا كنت زمان لما كنت في ماجستير وكانوا بيطولوا معايا في ماجستير والجامعه، كنت بدرس جرافيك ومونتاج وخدع سينمائيه، وبلعب على كان 3 دي ماكس لسه نازل، بنعمل حاجات وكاركترات ونحركها وفوتوشوب وبريمير والكلام ده كله. فلما نزل فيلم، كان الفيلم اسمه ايه بتاع جيم كاري اللي كان ذا ماسك، كنت انا بعمل الحاجات دي كلها على فوتوشوب زمان. لو تفتكر اول ما نزل فيلم كنا بنقعد نلعبها بس صور مش فيديو. فساعتها بقى المهارات والموهبه اللي عندك هتبدا توظفها ازاي تجيب بيها فلوس. عارف يا سيد انا عملت ايه ساعتها؟ ودي يمكن تبقى مفاجاه اول مره اتكلم فيها في حلقه لايف، يعني ان انا قعدت افكر كده. احنا اليوم اتفقنا في عنا عده مفاجآت او عده، ما هي في شويه تسريبات كده ما حدش يعرفها يعني. فدخلت على كان في موقع اي باي لسه فاتح، وكان لسه باي بال كمان لسه جديد جدا. فكنت عايز اعمل بزنس، الاجانب بيحبوا المنتجات المصريه، فكنت بنزل خان الخليلي واجيب التماثيل الفرعوني، وانا بتاع جرافيك بقى اصورها بصوره بروفيشنال، كنت بفصلها كده واخلي ناس يتفرجوا عليها يمين وشمال. حتى كنت حاطط الناس بتحب تقعد تتفرج على القطعه كانها في ايديها، مش اي صوره وخلاص، لا كنت بعمل بمزاج. لدرجه ان انا بسبب الصور بتاعتي بلا مبالغه كنت بجيب القطعه ب10 جنيه وبيعها ب10 و15 دولار. شوف بقى، شوف كام ضعف. كان الجنيه اياميها ب4 او ب5، الدولار ب5 جنيه. فانت متخيل بقى انا بضرب في 5 تقريبا. وبالتالي وقعدت ابيع حته مع حته، وبعدين افكر تاني ونزلت انا من المنصوره اصلا، فنزلت المحله ورحت مصانع القطن، لان القطن المصري بيتباع غالي جدا. فكنت بجيب الحاجات الفوط والكلام ده كله واصورها وانزلها، كنت ببيعها تقريبا ب4 اضعاف السعر. وكنت عامل يعني كل العلاقات اللي كنت بستغلها علشان ابدا احرك الدنيا. انا ممكن كنت بقعد 4-5 ايام على ما ابيع قطعه، و4-5 ايام تاني ابيع التانية، وبعدين يوم ورا يوم وشهر ورا شهر، لغايه ما في مره، وركز معايا في الحته دي كويس قوي، كان باي بال ما بيقبلش اي بنوك خالص في الميدل ايست، وكان لسه حتى نص اوروبا لا يقبلها. عملت ايه؟ اتعرفت على بنت على الانترنت، وقلت لها انا هديكي فلوس، دورك انك تنزلي تلفي لي، اعملي لي لسته بكل البنوك في امريكا، وروحي قابلي حد مسؤول في البنك واساليه في واحد في مصر عايز يعمل حساب في البنك بالطريقه اللي انتوا تشوفوها تكنولوجيا، نتصور مع بعض فيديو، تبعتوا لي PDF اوقع لكم وابعت لكم الورق، المهم انا عايز اعمل حساب. قعدت تلف حوالي اسبوعين، مش فاكر لسه كام بنك، انا مسيفهم كلهم عندي في يوم من الايام لما اعمل دوكيومنتري في الموضوع ده، لغايه ما لقيت بنك. ولغايه النهارده المعلومه دي لوحدها تسوى الاف الدولارات. بنك من وانت في بيتك في مصر
ينفع يعمل لك حساب. والراجل تواصل معايا وبعت لي الحاجات وفتحنا الشاشه شافني وشفته وعملنا كل حاجه وبعت له نسخه من الحاجات الاي ديز وفتحت الحساب هناك في امريكا وانا كنت لسه ما رحتش امريكا خالص. اللي انا اقصده هنا ايه؟ ان انا لازم تتدرج ولازم تفكر. دلوقتي فرص رهيبه. وحاجه مهمه كمان، يلا هنطلع اسرار. سمعتوا عن حاجه اسمها دروب شيبينج؟ الدروب شيبينج ده كان لسه طالع في العالم جديد جدا. ان انا في مصنع بيبيع حاجات وانا في مصر، بس انا بتواصل مع المصنع وعندي موقع على اي باي، فيا مصنع انا بعرف ابيع وعندي افكار في التسويق، انا هبيع لك، وبعد ما الناس تشتري مني هتديني فلوس، هقوم انا مدي لك الجزء بتاعك. كنت باخد نسبة ساعات 20%، يعني مثلا بعت حاجة ب1000 اديله 800 واحتفظ بال200 وابعت له الداتا بتاعت الشخص، يوم هو حاطط الليبل على الشحن وشاحن باسمي. دي فكرة دروب شيبينج، ان انا ببيع بضيع الناس وانا قاعد في البيت. عايز اقول لك يوميها بعت دروب شيبينج. نعم بلشتها قبل ما يكون بالعالم. الله عليك، كانت لسه الفكره كانت لسه مش منتشره قوي. يعني عايز اقول لكم انا بعت اياميها ال سي ديز وبعت حاجات ب 3 4000 دولار كانت القطعه. يعني كان لسه اياميها الشاشات ال سي دي كانت غاليه جدا، كانت ارخص حاجه ب 3000 دولار. فكنت بفكر بالوضع الحالي ازاي اعمل بزنس. كان في التوقيت ده وصلت ان انا عشان اقدر اخلص ديون. دكتور للناس اللي في اوروبا وامريكا، يعني مش شرط تبيع في مصر، والدروب شيبينج عالمي. انت يا باشا انا قاعد في مصر. انا قاعد في مصر والمصنع كان تقريبا في الفلبين او في الصين، والزباين كلهم بتوعي في امريكا وكندا. كده. طيب كيف موضوع اللغه كيف قدرت انت العمل هذا؟ هل كان يعني بلشت تبني فريق؟ كيف خرجت من بزنس الرجل الواحد او الشخص الواحد الى تيم؟ كيف صار عندك السؤال ده فعلا مهم قوي، لان من اكبر الحاجات المعرقله وعرقلتني كذا سنه اللي هي الوان مان شو او الراجل الواحد اللي بيشيل كل حاجه. ففعلا قعدت اعمل يعني عارف زي ما بنسميها تفويض. كل ما فوضت ناس، في حد بيسوق، حد بيشحن، حد بيعمل، فكل واحد بقى بياخد مهام من المهام بتاعته. حتى كمان في امريكا كنت مجهز ناس، عشان كان في بعض الناس بيعملوا ريفاند او ريتيرن اقصد للحاجات عشان ياخدوا الفلوس بتاعتهم تاني لو كانت في حاجه طلعت بايظه او حاجه في الشحن اتكسرت او الكلام ده كله. فكنت مجهز فريق ريموتلي من البيت. وحاجة مهمة سمعتها من أحد المدربين زمان، ودي من أكتر الحاجات اللي فايداني حتى في اللحظة الحالية. كان بيقول لنا احرص على الأقل كل 6 شهور إنك تزود مصدر دخلك مصدر واحد كل 6 شهور. اوعى. مش احنا سمعنا زمان على المثل اللي بيقول ما تحطش البيض كله في سلة واحدة؟ فخلي دايما أكيد. كل 6 شهور مخمخ دماغك شغالة ازاي ازود مصدر للدخل. فانت كل سنة هيعدوا عليك، فانت بقى عندك مصدرين دخل، السنة اللي بعدها 4، السنة اللي بعدها 6، وهكذا. عشان كده اي موقف يحصل في العالم في اي نوع من البيزنس انت سالك في حتة تانية. نعم كان في تقطيع شوي بس رجعت الامور تمام هلا. تفضل. فبقول لك بحيث لو اي مشكله حصلت كل 6 شهور يكون عندك مصدر دخل او كل 6 شهور يبقى عندك مصدر للدخل. فكل سنه يبقى عندك 2، السنه اللي بعدها عندك 4، السنه اللي بعدها عندك 6، وهكذا. ودي من اكتر الحاجات اللي عملت لي طفره في حياتي، اللي بقت حرفيا متخليه ممكن ابقى نايم او بتفسح وعمال اكسب فلوس، لان في كذا شغل في كذا شركه في العالم بتحرك فيها. وابداوا دوروا ابحثوا دلوقتي. يعني لسه كان عندي جلسه من يومين، كنا على سكايب، بنت كان عندها مشاكل ماديه وبعدين قعدت مع نفسها تفكر كده، انا مش هينفع اسيب نفسي كده. فهي عندها موهبه رهيبه جدا انها بتتكلم وصوتها حلو جدا في الفويس اوفر وحاجات بتاعت الدوكيومنتري. فدخلت المواقع بتاعه الفريلانسر وبدات جابت مايك بروفيشنال نظيف شويه وبدات تسجل صوتها. بدات قناه ورا الثانيه ورا الثالثه تكلمها لغايه ما بقت بتدخل مبالغ رائعه. طب اقول لك معلومه مهمه قوي، انا اعرف واحد يلا. خلاص اعرف واحد من اول شهر ابريل اللي احنا فيه دلوقتي، احنا النهارده 13، من يوم 1 ابريل لغايه النهارده عمل تقريبا 22,000 دولار في حاجة هبلة. تخيل ايه هي؟ دخل على مواقع الفيديوهات اللي هي زي شاتر ستوك والمواقع دي، وبدأ يصور وقال لأصحابه يجمعوا فيديوهات للشوارع بتاعة البلدان فاضية ويبيعها للي عاوز يعمل دوكيومنتري عشان يصور الشوارع فاضية زي في كورونا. وبدأ يبيع الفيديو واحد ب 200 دولار، والناس كلها هتموت عايزة فيديو من مصر، فيديو عند الهرم، فيديو عند كذا.
افكار اللي عاوز يعمل صحيح. بيزنس، الفرص متاحه، بس المهم استخدم الامكانيات اللي عندك، العمله اللي ربنا مديها لك اللي هي الفكر والالهام، اللي الانسان لما يكون بيتبع كلام ربنا صح بيبدا يصل اليه بسهوله. رائع جدا. وأنا هنا بدي أخذ من كلامك دكتور وأعقب عليه موضوع أن تبدأ بما لديك. يعني إحنا عندنا في القاعدة الدينية يا ابدأ أو كل مما يليك. فأنت بدك تتفرج بحياتك تشوف إيش في عندك اليوم إمكانيات. أنت لا تطلع على الواحد، يعني اليوم سهل واحد يدخل عند الدكتور أحمد عمارة يشوف هذا الشخص يتفرج على فيديوهات أحمد عمارة اليوم بهي الفترة ويقول لك أوه أنا يعني مستحيل أصير هيك. طيب روح على قناة أحمد عمارة بدايات، روح شوف سائد يونس بدايات الفيديوهات، اطلع على الواحد كيف بلش. يعني أنا دائما بحكي لما بدأت في بودكاست ريادي من بلادي أنا كنت طالع من قصة فشل وعامل شركة وخسرانين وكنت خايف أبدأ مشروع جديد، فقررت انه انا بدي اقابل اكبر عدد ممكن من الاشخاص الناجحين حتى اتعلم منهم. بس كان التحدي انه ما حدا بيعرفني، ما حدا راح يعطيني. خليني اقول سر. اتفضل. في التوقيت ده انا كنت اعرف سائد، وكان في عينيه طموح كده رائع، واتقابلنا في الأردن وكان بيحكي لي على برنامج ريادي من بلادي، وانا بيني وبينكم كنت قاعد اقول ايه ربنا يكون في عونه، يعني شكل عينيه كده بتقول كلام ايجابي، بس هيبان هنشوف، ولكن بامانه ابهرني ابهار رائع. ما شاء الله عليك، انت كنت انسان صادق، شديت حيلك وانطلقت، ويعني اكيد ابهرت كل اللي يعرفك. يعني أنا تفاجأت بكلامك وشهادة بعتز فيها حقيقة، ويعني سعيد جدا بكلامك ويمكن أنت من الناس هذاك اللقاء أنا أيضا ما بنساه. أنا عايز أقول إن هو بسبب يعني كان في طاقة كده من وسط الناس اللي في الكورس اللي قعدت معاه قعدة. صحيح. حتى الناس استغربوا وقال لك إيش أيوه اشمعنى ده اللي قاعد معاه وإيه. لا بجد ربنا يوفقك ويحميك يا رب، وما شاء الله عليك، أنت إنسان رائع. الله يسلمك، وشهادة بعتز فيها. وانت ايضا من الناس اللي طاقتهم رائعة جدا. وحتى اليوم عم بتطلع في التعليقات الناس اللي علقوا على اعلان هذا اللقاء بيحكوا اثنين احنا بنحب نتابعهم، اثنين الطاقة الايجابية بتشع منهم. وهذا يعني انا لما اسمع هذا الكلام من الناس بالعكس بيزيدني اصرار على هدفي، بيزيدني اصرار على انه استمر مهما كانت العقبات. احنا لما دردشنا ايام ريادي من بلادي بالمناسبة ما كان عندي اي مصادر دخل، انا كنت مشتري مايكروفون، وهاي يمكن يعني اللي بيتابعوني في الأكاديمية يعني عندنا في الكورسات أو حتى في بعض فيديوهات اليوتيوب بيعرفوا أنا اشتريت مايكروفون كان سعره 5 دنانير أردني، يعني تقريبا $7 USB مايكروفون، وصلته على الكمبيوتر. ومع إنه الناس اللي كنت أقابلهم كان موجود بعضهم في الأردن ويفكروا إني أنا بدي أروح أقابلهم لايف، لكن أتعذر بأسباب مختلفة وأصر إنه المقابلة تكون على سكايب لأنه ما عندي إلا مايكروفون واحد، فأنا بدي أكون في بيتي أعمل معه المقابلة ثرو سكايب. بعدين تدينت فلوس واشتريت الزوم 4N جهاز ريكوردر، هيك كان يعني شوي أبجريد بهذيك الفترة، وانطلقنا. فالفكرة نرجع للبداية، كل مما يليك ابدأ من اللي عندك اليوم. يعني اليوم أنت عم تطلع على الناس اللي النجوم السوشيال ميديا أو الأشخاص الناجحين، رجال الأعمال الناجحين، لا تطلع على اليوم، خلي صورته اليوم تحفزك، لكن خلي بداياته هي اللي تشغلك، هي اللي تخليك تنطلق. وأنا يمكن هاي كمان من الأشياء اللي كانت دائما تحفزني، إنه كنت أطلع على بداياته وعلى فيديوهات أحمد عمارة في البداية، فكانت كمان تعطيني طاقة جميلة. أنا عايز أقول لك يعني ربنا رب يحميك يا رب ويبارك فيك، كل ما الإنسان بقى نيته بصدق إنه ينفع أكبر عدد من الناس، كل ما ربنا يسر له وفتح له أبواب من حيث لا يحتسب. ودايما بقولها جملة وخلوها حلقة في ودنكم، رغم ظروف كورونا الآن أو الأحداث اللي في العالم أو لو بصيت دلوقتي هتلاقي الشغل اللي فعلا في العمق أصحابه بصدق عايزين يفيدوا الناس هم اللي مستمرين رغم أنف أي ظرف. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. في شركات دلوقتي بتكسب 500-600 ضعف اللي كانوا بيكسبوه في السنين اللي فاتت، لأنهم شركات بتقدم خدمات حقيقية بتنفع الناس. فجأة عمال دلوقتي رزقهم بيوسع جدا، وفي ناس تانية قاعدين ربنا يكون في عونهم يا رب. وهنا يعني خلينا نرجع على فكرة بدأنا فيها اللي هي حتستفيد يعني هتستفيد إن شاء الله. النفع. إن شاء الله. فكرة النفع، أنا بدي أنفع الناس. ولسه امبارح كمان ذكرتها في لقاء آخر، الواحد ما بينفع يوقف أمام المدفأة أو أمام الفاير بليس يحكي أوكي أعطيني دفء
بحط لك حطب. مش هيك اللعبة. بدك تحط الحطب، تحط الوقود عشان تاخد. طيب أنا في البدايات دكتور أحمد عمارة، إيش هي الأشياء اللي ممكن أقدمها؟ كيف ممكن أفيد؟ أنا حاب أفيد، بس أنا ما عندي لا مصادر مالية، ما عندي ما علاقات، ما عندي شهرة. كيف ممكن أبدأ وأفيد بما لدي الآن؟ طيب هقول حاجة مهمة. ايه رأيك لو قلت لك ان كل واحد فينا دلوقتي لو ركز بس على انه يوقف 50% من الاعمال اللي ملهاش قيمة اللي بيعملها في اليوم بس. يعني شوف انت كده يومك 50% من الحاجات اللي عمال تعملها من غير فايدة، والكلام التافه والسخرية على الناس او تتبع الفضايح او المشاهدة افلام ومسلسلات والكلام ده كله او عمل ذنوب او ايا كان بقى، لو وقفت 50% بس دماغك مش هتسيبك الا لما تلاقي الهدف. لا مش هتعرف، مخك مش هيعرف يقعد، لازم يشغل نفسه بحاجه. ودي الكارثه اللي بيقع فيها الناس، انه قاعد شاغل دماغه. يعني تبص من الصبح بالليل كده ما بيعملش حاجه، يقول لك اصل انا مش فاضي. مش فاضي يا عم، انت عمال تحرق في وقت وتحرق في طاقه. كلها مشغوله ومش عارف ليش مشغولين، مستعجلين بس. الله مش عارف عليك. ليش مستعجلين. فعشان كده لو انت بس، ودي معلومه سحريه رغم بساطتها، لو انت بس قررت ان انا 50% من الاعمال التافهه اللي انا بعملها ملهاش قيمه اوقفها، دماغك مش هتسكت لغايه ما تطلع ايه اللي انت هتعمله. ده رقم واحد. رقم اتنين، اللي انت هتعمله هيكون موجود في محيطك الاقرب. وكلمه اقرب دلوقتي هنفهمها بقى بمعنى عميق. مش لازم اقرب ماديا، ممكن اقرب في اللي حواليك في السوشيال ميديا، ممكن اقرب في الجروب اللي انت فيه على الواتساب مثلا. المهم في، يعني ربنا سبحانه وتعالى الكون مش مخلوق كده لعبة. ركز معايا، موهبتك اللي انت بتعرف تعملها بسهولة وبإتقان وبإبداع، الوسط اللي حواليك سواء فيزيكال جسدا، جيرانك وشارعك وبيتك وعيلتك او محيطك في قريتك او مدينتك، او الوسط المحيط فيك في السوشيال ميديا والانترنت، محتاجينها وعايزين يدفعوا فيها فلوس. وبالتالي ودي كررتها كتير جدا قبل كده يا جماعة. العالم الآن بيتجه من موضوع الإنتاج والبرودكشن، الحاجات اللي فيها بقى برودكتس ومنتجات ومصانع وتصنيع والكلام ده كله، إلى السيرفيسز، الخدمات. النهارده ممكن حد، يعني في لسه دلوقتي حالا بعد ما بدأوا التعليم عن بعد، بقوا معظم المدرسين بيدوا دورات للأطفال للشباب أونلاين. أنت عارف إن في النهارده يعني معلومة بديهية جدا جدا جدا، ومش عارف ازاي الشباب مش واخد باله منها. كمية الناس اللي في العالم كله بكل لغات العالم نفسهم يتكلموا عربي، وعايزين حد يدربهم عربي، مش انجليزي بقى، مش العكس. مش انت بتخش وتدور عمال تدور على حد نيتيف سبيكر عشان تتكلم معاه. العكس عندنا، في ناس هيموتوا ويكلموا عربي، وبيدوا بال20 $30 في الساعة دلوقتي، ومواقع كتير. اعمل سيرش ودور. لازم تبحبش، لازم انت تتحرك. لا هاي رسالة ايوه مهمة. كده، السعي. انت ما بينفع تحط رجل على رجل وانت جالس ويلا زي اللي قاعد تحت الشجرة دكتور وفاتح تمه بيستنى التفاحة تنزل. هلا ممكن تنزل، بس يمكن تنزل خربانة لانه انت انتظرت كثيرا وتأخرت كثيرا. سيد هقول لك حاجة بس سريعة كده. شوفوا دلوقتي اللي بيسمعنا، في ناس هتلاقيها قاعدة ايه ده، انا عمري ما فكرت في حاجة زي كده. او ده اللي بنسميه تغيير الفكر بيجيب النجاح. انت كان عندك معلومة مغلوطة، الفلوس صعبة، الدنيا بايظة، العمر معرفش مين، بمجرد بس ما تغير الفكر شوف اللي بيحصل في حياتك. وده معنى ان الفكر لما بيتغير بتغير كل حياتك وكل واقعك. فخلي بالك بقى ان في افكار كتير لا زالت موجودة جوه، محتاج تبحث وتنبش وراها كده عشان تنسفها وتبدأ تنطلق. ودي فعلا معنى ازاي ان التفكير له قوة بيأثر في حياتك وممكن يغيرها حرفيا. وهذا دكتور اللي احنا بنسميه يمكن بالسيلز الثوت ريفرسال، العكس الفكري. يعني بيجي عليك واحد بيحكي لك يا اخي النجاح لازم هارد وورك، انا لازم اشتغل ليل نهار، يكون عندي وظيفتين وثلاثة عشان انجح. مع انه لما تيجي تسأله طيب هل تعرف ناس بيشتغلوا 24 ساعة، يعني مش 24 ساعة باليوم، بيشتغلوا 18 ساعة ويمكن اكثر باليوم، وهو ايضا مش ناجح ومش واصل لاهدافه، بيحكي لك بعرف. طب تعرف اشخاص بيشتغل ساعة ساعتين باليوم وبيعمل دخل اضعاف اشخاص اخرين؟ بيحكي لك اوكي بعرف. طيب
ما دام هذا الواقع موجود، هذا مثال عملي وهذا مثال عملي موجود، ليش انت اخترت تركز على المثال الاصعب؟ الله عليك. ليش ادي لك انت مثال وجهت تاني بقى، الفوكس؟ هديلك مثال تاني بقى احلى. يلا. يلا. ربنا خالق الكون بقانون الضدين. حلو. مهم. الضد وعكسه، ليل نهار، شمس قمر كده، يعني ذكر انثى. هو الفاشل اللي وصل لاقصى درجات الفشل بذل جهد وتعب ومعاناة عشان يفشل؟ ها؟ ما بذلش جهد ولا معاناة. خلي بالكوا بقى، بنفس الطريق هذا الشخص يسر للعسرة، مهم. إذن في طريق تاني سييسر لليسرى اللي هيمشي عليه. دايما كنت بقولها في كورسات كده، زي ما في دلوقتي وانا شغال فيها وقريب ان شاء الله وصلت فيها لنتائج مذهلة، بس لسه قدامي فيها كذا سنة. قلت لهم في يوم من الايام، وده في كورس انا عامله كده بتكلم عن التأثير الطاقي في الحياة، ان زي ما في شيطان قدر يوسوس لبني ادم يخليه بضغطة زرار ممكن يموت 100,000 واحد، اذا في قانون في الكون ممكن بضغطة زرار احيي 100,000 واحد واشفيهم المرض، وانا بدور عليه من زمان وان شاء الله هوصله قريب. يلا طالما في خبرنا لما سلبي في توصل له. ايجابي. وكل واحد فينا فعلا بيده المفاتيح. يعني احيانا مفتاح الحل عندك بيكون امام عيونك بس انت مش شايفه، انت تنظر ولا ترى، لانه في غباش كثير، انت مشتت افكارك، بتفكر انه الحل راح يكون بعيد. انا عشان هيك بالمناسبه بنصح بعض يعني الاشخاص اللي بيسالوني ايش نقرا، ايش الكتب اللي نقراها، في روايه جميله لباولو كويلو، هي روايه الخيميائي، وروايه صغيره يعني وكلاسيك والكل تقريبا بيعرفها. بتحكي عن قصة شخص لف العالم يبحث عن الكنز حتى يجد في الأخير أنه الكنز مدفون تحت الشجرة اللي كان طول عمره ينام تحتها وهو يرعى الأغنام. أحيانا الكنز بيكون تحت رجليك وأنت مش شايفه، لكن أنت محتاج هاي الرحلة الخارجية عشان تدخل إلى الرحلة الداخلية صح. داخلك. وهنا بدنا نسأل الدكتور أحمد، يعني واحد سمعنا اليوم وتحمس وقرر أنه بده يبدأ، وأنا هنا بدي أرجع لحوارنا أنا وياك من 5 سنوات وإحنا جالسين بعد الكورس، لما أعطينا مثال الطيارة، طيارة ماشية بأقصى طاقتها بأقصى سرعتها في الجو، وبلشت بدها توقف وتعكس اتجاه، بدها تنزل على المدرج، فجأة كل الطيارة راح تصير تهز، راح يصير في إرباك كبير بالطيارة، وبعدين هدوء لما توقف وترجع تلف. فأنا ماشي غلط أو ماشي باتجاه ما بدي إياه طول حياتي. الآن لما بدي أبدأ التغيير راح يصير في أعراض جانبية، فخلينا نحكي عنها شوي وكيف نتعامل معها. طيب، احنا في حاجة بنسميها دايرة الارتياح. معلومة بسيطة جدا عنها، ان انت اول ما تبدأ تعمل حاجة خارج السيستم والاطار اللي كنت ماشي عليه، سواء فكريا او مشاعريا او جسديا، بتحس بحالة ضيق او خنقة. يعني بتحس انك مش مرتاح ومش مظبوط وعايز ترجع للاول اللي كنت بتعمله. يعني مثلا لو حد مخنوق وبقاله فترة متألم او بقاله فترة خايف، لما يبدأ يعمل حاجة هتديله راحة وتديله امان، هتلاقيه متنرفز ومش عايز يعملها عشان يرجع تاني لحالة الخنقة اللي كان عليها او حالة الهدوء الخوف اللي كان فيها. عشان كده تلاقي دول يتعود عليها. عشان كده تلاقي دول، وركزوا هدي خبطة سريعة كده، تلاقي دول لما يشوف اغنية حزينة يقولك الله ده جميل جدا. او وتلاقيه لو بيتكلم في الدين يقولك ايه، اسمع هذه القراءة سوف تبكيك. في حاجة اسمها تبكيك يا راجل وتخليك في الألم النفسي في ايه. المهم، فاللي انا اقصده ان انا اول ما ابدا اغير السيستم بتاعي بيحصل بحسب سرعه نزولي وسرعه تحركي، بيحصل حاله من اللخبطه، ممكن يحصل صداع، ممكن يحصل حاله من اللخبطه والالم، ممكن تلاقي نفسك هجمت عليك افكار وكوابيس وانت نايم. كل ده علامه انك بتتحرك للامام، وحلو جدا وانك ماشي صح. وعايز اقول حاجه مهمه جدا، ان الحاله دي اسمها في القرآن الفتنة. هيحصل لك أحداث ناتجة لتغيير مسارك لكي يبتليك الله. انت صادق في إيمانك وانك عاوز تتوب بجد ولا بتلعب؟ أم حسبتم، يعني حتى أحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. لا، انت اول ما تقول آمنا بتنتقل من حالة السلبي للإيجابي، هيحصل لك دربكة. الدربكة دي بسبب السرعة اللي كنت ماشي فيها في السلبي. يعني ما تقولش انه جابها لك عشان انت آمنت، لا، هي بسبب
سرعة وقوفك وانتقالك للحاجة الإيجابية هتدربك الدنيا فجأة. تلاقي فجأة ديون بسرعة، مشاكل حصلت، مصايب فجأة في كل حتة، تك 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 تك. مش مشكلة، هتقف ولا هتكمل؟ لو كملت هتطلع منها بأسرع سرعة. عشان كده بقول بحجم الدربكة اللي ممكن تحصل معناها انك بتلف التراك وبترجع أسرع. كمل واعرف ان الدربكة دي مستحيل توصل لشهر، أسبوعين في الغالب أو 3 ماكسيمم شهر، وتلاقي نفسك خرجت منها بمنتهى السرعة. الشرط الوحيد انك تكون في حالة روقان وفاهم وعمال تبص على التكتكة وتقول طز يلا مش مشكلة هعديه. في ناس ما بيحبوش طز بس انا بحبها. فعلا في ناس، انا مره عملت فيديو بيعتبروها على سلبية. القناة، كان عن كتاب فن اللامبالاة، وكان عنوان الفيديو قل طز لكل ما يعجبك او شيء مثل هيك، يعني كان في قل طز لكذا. فمعظم التعليقات اللي اجت على الفيديو، فيديو حقق انتشار كبير، والمعظم كان يعني يا سائد ليش تستخدم كلمة مثل هيك، ليش يعني كلمة قاسية. فعلا في بعض تستخدم الدول عندهم كلمة أفضل. طز كأنها كلمة وحشة يعني، مع انها معناها رز أصلاً. كأنها شوك او ملح ليش باينة. طز، ليش طز. وهي كلمة من حرفين لكنها بتريح كتير بصراحة. صح. يعني الواحد ياخذها للأشياء المؤذية، للأشياء، واعتزل ما يؤذيك، اعتزل الإشاعات، اعتزل. وخصوصا في الفترة هاي السوشيال ميديا مليء جدا بالإشاعات ومليء بالتعليقات السلبية. يعني أنا مرات ونادر حقيقة ما أدخل أقرأ آراء، يعني على الفيسبوك مثلا نادر ما أدخل أقرأ المشاركات. أنا ممكن يعني مرة مرتين في الأسبوع. فلفت انتباهي الأسبوع هذا أنه كثير أشخاص بيعلقوا من الأصدقاء اللي عندي أنه إحنا يعني ملل شديد، الحظر هذا الحجر المنزلي مش يعني متى بده ينتهي، أنا مش عارف أعيش، مش قادر أتحمل. مع أنه يعني دكتور قبل ما نبدأ أنا وياك كنا نحكي أنه إحنا يمكن الواحد بده إجازة بعد الحظر عشان يرتاح. احنا مش لاقيين وقت. كيف يوفق الإنسان دكتور أحمد عمارة وقته؟ يعني الواحد يتطلع على شخص ناجح بيعمل أشياء كتير، إنجاز كبير. طب أنا مش عارف أنجز ساعة، طب مش عارف أنظم وقتي ساعة. كيف هذا الشخص عنده هاي القوة، وكيف أنا بقدر أطلع عليه وأبلش أتبناها في حياتي؟ شو نصائحك لي؟ هقول لك مفاجأة يمكن اللي الوقت. بيتابعني من زمان عارفها. طبعا أنا يعني قبل ما سوري دكتور على المقاطعة، إحنا في كثير أسئلة عم تيجي، وإحنا إن شاء الله رح ناخذ بعض الأسئلة في نهاية البث اليوم، يعني نجاوب على بعض أسئلة المتابعين. بس إحنا قدامنا تقريبا 10 دقايق. حاضر هقولها في سريعا كده. معلومة سريعة جدا عني، إن أنا لغاية النهاردة لسه مش راضي عن تنظيم وقتي عشان تبقوا عارفين يعني. فما تبقاش بقول لسه إلى الآن مش راضي عن تنظيم وقتي، ولكن ابدأ باللي انت قادر عليه، وكل مرة مع تنظيمك للوقت هتعمل سحر، حتى وإن كنت لسه ما تاخدش حاجة 100%. بس أنا هقول معلومة تسوى $1,000,000 بمعنى الكلمة. أنا سمعتها في يوم من الأيام في كورس كنت واخده، كنا في لندن ساعتها، وكانت دي أول صدمة أقابلها. يمكن أنا حطيتها في كورس قوة كلمة تفكير. كان دكتور بيقول لنا أكبر خدعة اتحطت في العالم إن اليوم 24 ساعة. دي خدعة مدمرة ملايين الناس. فاحنا سكتنا كده، ازاي يعني ايه؟ قام قايل اليوم مش 24 ساعة، كل واحد فيكم يقدر يخلي اليوم عدد الساعات اللي هو عايزه. وقام مدي مثال بسيط، قال لو انا النهاردة عندي كتاب روسي وعايز حد يترجمه لي انجليزي، والكتاب ده 1000 صفحة، حلو كده، وانا عايز حد يترجمه، والمقدرة بتاعت البني ادم للترجمة 10 صفحات في اليوم، يبقى 1000 صفحة عشان يترجموا محتاجين كام يوم؟ 100 يوم. حلو. طب نفترض ان الصفحة تترجم $1 والكتاب 1000 صفحة، يبقى تكلفة الترجمة كام دولار؟ $1000. فقال بقى البني آدم العادي اللي عايش بان يومه 100 يوم هياخد له 100 اليوم، قصدي 24 ساعة، هياخد له 100 يوم لغاية ما يترجم الكتاب، وهياخد في ال100 يوم $1000. والبني آدم اللي فاهم، وده عقلية رجال الأعمال، اللي فاهم ان اليوم اقدر اخليه زي ما انا عايز، فلو الكتاب ده انا عايز اخلصه في يوم، يبقى انا عاوز يومي يبقى 100 يوم. طب ازاي اخلي يومي 100 يوم؟ هدخل اونلاين هعمل سيرش على 100 مترجم. ال100 مترجم هيجوا وهقول لهم كل واحد فيكم هيترجم لي صفحة النهاردة، بدل ما بياخد $1 هديله $2. وهقول لصاحب الكتاب انا ممكن اترجمه لك في يوم، بس بدل ما اخد منك على الصفحة $1 هاخد منك على الصفحة $10. هيوافق بدل ما يستنى 100 يوم في يوم و$10. ايه اللي هيحصل؟
ال100 شخص هيقعدوا يترجموا، اخر اليوم بقى عندي الكتاب كله مترجم، خدت من الراجل $10,000، اديت للي ترجمه $2,000، وطلعت بصافي ربح $8,000 في يوم. ودي عقلية رجال الأعمال، هذا ودي مخ أحد بزنس صافي. أسرار نجاحي. يا سلام عليك. وهاي يمكن من أهم الأفكار اللي الواحد إذا بده ينتقل من عقلية الشخص العادي إلى عقلية رجل الأعمال أو رائد الأعمال، إنك أنت تدرب المهارة الصح. يعني أنا كثير ناس من اللي بدهم مثلا يدخلوا في السوشيال ميديا أو اليوتيوب بيضيع وقته يدرب مهارة المونتاج، بالرغم من أنه هو يمكن مدرب محتوى بعيد عن المونتاج. فأنت ركز على الإشي اللي أنت تتقن عمله، اللي بيسموها زون اوف جينيوس، المنطقة العبقرية الخاصة فيك، وخلي الأشياء الثانية فوضها. هي شوي صعبة دكتور تفويض المهام، الواحد اللي متعود على الكنترول صعب يفوض المهام، هو لازم يكسر بيحس إنه ما حدا راح يعمل الشيء. صح، على فكرة ما حدا راح يعمل مثله. تمام، صح صح. على فكرة أول ما هيعملوها مش هيعملوها زي ما أنت عايز، دربه وعدل وحسن وطور لغاية ما تخليه بيعملها زيك. لو ركز عليها هيبقى أحسن منك، وشوف غيره. وهون تدريجيا بدك تتعلم انت. يعني وهقول لك بقى لو غلطت الله عليك ماشي قطعتك، عشان دي برضو حته كمان مهمه. انت لو فضلت بتعمل الحاجه وان مان شو، انت مبرمج الكون ان انت اللي بتعمل، فاكيد في الاول لما هتجيب حد هتبقى عكس الجذب. لكن لو دربت واحد بس يعمل حاجه حلوه، فانت بدات تعكس الجذب بانك بتفوض، وهيبدا تدريجيا يعني يزداد معاك يوم بعد يوم ان شاء الله. وبتصير الدنيا مريحة، بتحس انه الحياة صارت صح. خفيفة مريحة، لانك صح. انت بتعمل الاشياء اللي بتحبها، وبتعطي الاشياء اللي انت يمكن في ناس اشطر منك او يتقنونها اكثر منك تعطيهم اياها. برضو كل واحد فينا بيطبق المنطقة العبقرية او منطقة التأثير الخاصة فيه. وهنا في قاعدة مهمة جدا لازم دايما ننتبه لها، انه رائد الاعمال الناجح دايما بيسأل حاله مش كيف انا بقدر اعمل هذا الشيء، مين ممكن يعمل هذا الشيء. بيدور على ناس أذكى منه وناس أشطر منه وناس أكثر علما منه وبيحطهم. وهيك بنسمع مثلا ناس مثل بيل غيتس وستيف جوبز وأسسوا شركات عظمى، بيحكي لك أنا إذا بكون في الغرفة أذكى واحد فأنا في الغرفة الغلط، لازم أكون الأقل ذكاء في الغرفة. مش دليل أنه أنا ما عندي ذكاء، لا، أنا جبت ناس عندهم علم أكثر مني، وهي قوة بحد ذاتها. وحتى طيب دكتور خلينا ناخذ بتعملها بان عنده مستشارين كبار جدا بيفهموا في كل حاجه، وهو بياخد القرار في الاخر. تمام. خلينا عشان احنا يمكن الوقت يداهمنا ناخذ بعض الاسئله، وحقيقه الاسئله اليوم يعني يمكن بالالاف مش بس بالمئات، وما شاء الله على منصات مختلفه. فاحنا جمعنا بعض الاسئله، وفي عندنا سؤال من دون بيحكي السؤال: عندي تساؤل بسيط، كل علماء التنميه البشريه لم يجيبوني عليه، لماذا عندما نرى صور منجرب، لماذا عندما نرى صور أو فيديوهات تحفيزية نشعر بالأمل وبنفس اللحظة نقول سأفعل، ولكن عندما نقف من على الكرسي وكأن شيئا لم يكن، وتصبح هذه الآمال مجرد ذكرى عابرة؟ ويبدو أنه هذا لسان حال كثير ممن يشاهدون البث اليوم، أنه هو تحمس يلا بدي أقوم بدي أعمل، لكن بعد شوي رح يبرد. عشان الوقت حاضر، ركزوا معي. العقل مفيش فيه حاجة اسمها بكرة. العقل لازم تكون محدده تفاصيل. تخيل كده لو انت بتبرمج على الكمبيوتر وكتبت كده على الكمبيوتر بكره open مثلا this folder، فالكمبيوتر ما عندوش بكره، فكل يوم بكره كل يوم بكره ما يفهمش، فهتروح في البلاله كده. عشان كده العقل عندنا لازم يكون ديتيلز، تاريخ محدد. وتبدا النهارده بيقولوا معظم علماء النفس ان النجاح الحقيقي انك تبدا الان. فاول ما تتحفز بتكون في طاقه رهيبه جدا جدا جدا. لو قمت قايل انا هنام بقى وبكره هعمل كذا، الطاقه دي كلها بتتحط في صندوق اسمه بكره. يوم القيامه صندوق بكره ده هنلاقي فيه بلاوي، هنلاقي فيه طاقه تحرك الارض من مكانها. طب اعمل ايه عشان اعمل كده؟ عايز افتح فولدر، والفولدر ده يكون فيه الطاقة بتاعة الحماس بتاع النهاردة. ان انا اول ما اتحمس اقول ايه اللي هبدأ بيه دلوقتي، وايه اللي هبدأ فيه بعد نص ساعة من الان، وايه اللي هعمله بعد ساعة من الان، وايه اللي هعمله بعد ساعتين من الان. خد 5 خطوات قبل ما تنام واتفرج على اللي هيحصل بكرة. وهنا بدك انت هي الحماس اللي عندك تكون عارف انه قوة الإرادة اذا بتعتمد عليها حتوديك في الحيط. صح. لانه قوة الإرادة الصبح بتكون فل، ومع النهار بتبلش بصير خدعة قوة الإرادة دي. صح 100%.
بدنا نعتمد على العادات الإيجابية. وهنا يعني كمان سؤال جميل هيك لفت انتباهي دكتور، طالما عم نحكي عن البزنس من عفاف، وبالمناسبة كثير عم يعلقوا بيقولوا احنا بدنا لقاءات إضافية وبدنا نكرر هذا اللقاء. طبعا ربنا يسهل احنا إن شاء بشرفنا الله. الدكتور أحمد في احنا أي في وقت، الحظ. وأكيد ربنا يخلينا لحاجة كورونا. ما احنا قاعدين هنفيدكم يعني، هنفيدكم ان شاء الله. بإذن الله تعالى. حتى إن شاء في الله. أكثر من تعليق أنا انتبهت في الستريم بيحكوا بدنا نشوفكم في دورة لايف في دبي، أو ربنا يعني ياخده أكثر الخير من إن شاء حدا الله. طلب دورة. ان شاء الله. ربنا أنا ياخده بالنسبة لي الخير. ما عندي مانع نشوف دكتور ربنا أحمد ياخده الخير ان شاء الله باذن الله. إن شاء الله. إن شاء الله. عفاف بتحكي كيف أستفيد من المنافسين. هنا فكرة المنافسة هيك خلينا طيب. يعني احنا على فكره نفكر المفروض بطريقة كسرنا إيجابية الساعه، فيها دكتور. فالانستغرام هيقف، خلينا مكملين بقى يوتيوب وفيسبوك. يلا ماشي. على يوتيوب يا جماعة. يوتيوب اللي يشوفنا ينقل بقى يوتيوب وفيسبوك، الانستغرام كده هيفصل مننا تفضلوا خالص لانه معنا. ساعه وبيوقف. طيب عفاف سألت سؤال تاني كده، معلش ايه السؤال تاني؟ كيف أستفيد من المنافسين؟ كيف استفيد من المنافسين؟ طيب اولا، اكبر حاجه بتقتل ابداع البني ادم لما يكون ما عندوش منافس. انتوا عارفين، وهقول لكم احد اكبر الاسرار للشركات الضخمه والكبيره، ويمكن دي معلومه مش اي حد عارفها الا اللي دارس بيزنس، ان في شركات كبيره بيبقى صاحبها واحد ويقوم عامل منتجين. المنتجين دول اللي هنا واللي هنا ما يعرفوش ان هم نفس الصاحب، وبينافسوا بعض في السوق عشان ياخد اكبر حصة من المبيعات، وعشان يبقوا دايما اكتف، وده بينزل كذا وده بينزل كذا، فيبداوا متحمسين. هقول لكم على سر، يلا انا هطلعه وان شاء الله ما حدش يزعل مني. انا بعمل إحنا شغل اليوم مع حلقة الأسرار. بعمل شغل مع مكتب الشيخ محمد بن راشد، بيعملوا حاجة من اروع الحاجات العبقرية اللي جننتني اول ما اكتشفتها. مكتب الشيخ محمد مقسمهم فرق يعني فرق متنافسة داخل المكتب، مش شركة، لا. ففي فريق ألف، فريق باء، فريق دال. يقوم قايل لهم احنا عايزين نعمل كذا، والفريق يجري يتنافس، واللي هيخلص هو اللي بيعمله وبيطلع يتكلم عنه في الإعلام. يبقى 3 فرق متنافسة مبدع. داخل المكتب الواحد. مهم. وايه بقى، والفرق فيهم ناس تقيلة، يعني في فرق في وزراء ماسكينها، ولكن اللي هيخلص الأول بكواليتي عالي بإبداع هو اللي هعتمد العمل بتاعه، وهو ده اللي هطلعه وهتكلم عنه في الإعلام. وبالتالي يعني هقول على سر كده، احنا كنا داخلين فاكرين ايام بسم الله الرحمن الرحيم، المبادرة اللي عملها احمد الشقيري. كنت انا مع فريق ماسكين مبادرة تانية، والشقيري مع فريق بمبادرة، هم اللي فازوا واحنا لا، بس كان قدامنا يومين ونخلص، بس هم اللي خلصوا وفازوا وطلعوا بيها، عشان تكون متحفز دايما ومنطلق. دايما لما يكون في حد في السوق بيعمل نفس العمل بتاعك او شبيهه، ركز في الحته دي. انت عندك بصمه بتاعتك انت، وهو عنده بصمه بتاعته هو. ركز على الاتقان والابداع والاحسان والنفع وافاده الناس، هتلاقي نفسك بتتطور اكتر مما تتخيل. جميل جدا. معانا ناخذ كمان اسئله دكتور، كيف اتفضل. وقتك؟ لا مش ببص على وقتي، لا بس انا مسكت القلم بحسبه كتب على ايدي. هيك بسيطه. معانا سؤال من سالي، بتحكي أهلا والله بنجوم الساحة العربية بقادة المستقبل. وسؤال هو إذا الإنسان عنده فكرة مشروع بس حاليا لا يملك العلم الكافي ليبلش فيه، هل يظل يستنى سنين ليتعلم، ولا يبدأ هلا وهو خايف إنه ما يكون عنده العلم الكافي؟ الله عليك، إياك ارجع كده واعمل سيرش على أول حاجة عملها صاحب أمازون، شوف المكتب كان عامل إزاي. أول شركة طلع بيها صاحب مايكروسوفت ولا صاحب أبل، وبدأوا إزاي. ابدأ باللي في إيديك دلوقتي. وهقول لكم سر حتى انا عديت بيه في حياتي لما بدات، واللي اكيد اللي متابعيني او اللي اشتركوا في الاكاديميه من اول ما طلعت، يعني انا بقولها اهو، رغم ان الاكاديميه بتاعتي كانت اعفن واغبى وابطا مما يتخيل مخلوق، وانا كنت بشوفها كده واحس انها عار انها تحمل اسمي. ليه؟ كنت للاسف احد الاصدقاء اللي انا كنت واثق فيهم كنت شايله الموضوع وكنت مشغول، وبعد كده جه الميعاد الاطلاق، ببص على السايت فوجئت ان هو معمول يعني ادنى مما كنت اتوقع، بس كان في موعد لازم الاكاديميه تطلع فيه. فقعدت مع نفسي سالت نفسي سؤال، هطلع بالشكل اللي انا مش عايزه ده وخلاص بقى شكلها وحش بس فيها المعلومات والكورس يكون كويس، ولا استنى عشان بقى تبقى زي الفل ويبقى عندي المعلومات وعندي مين اللي بيعرفوا يبرمجوا ومين اللي بيعرفوا كواليتي الصور والكلام ده كله؟ لا، اطلع قدم الفاليو والناس هتاخد الفاليو، وشويه بشويه طور.
عشان كده لو لاحظتوا هتلاقوا كورس قوة كلمة وتفكير الكواليتي بتاعه سيء جدا، ولكن بقية الكورسات قاعدة تتطور لغاية ما آخر كورس، وبعد كده بقى هبدأ أعيد بقى التاني بروقان. فابدأ دلوقتي باللي في إيديك، بالمعلومات اللي في إيديك، المهم وركز كده، تقدم نفع، تفيد الناس باللي في إيديك. والله لو جيت تفيد حد عطشان وعايز تشربه، مش هيبص شكل الازازه عامله ازاي ولا تصميمها ولا اللوجو بتاعك. صحيح. خلي بالك صحيح. من الناس اللي يقعدوا يقول لك اللوجو مش، يا عم ابدا الاول وابقى ظبط ابو اللوجو. لان في ناس كتير صحيح. يقعدوا لا صحيح. وهعمل كذا وهعمل اللوجو، ويقعد له سنه ونص عمال يشتغل في اللوجو والبراند وهو مش بيقدم فاليو لسه. فاطلع يعني دكتور، تعرف بالفاليو. هاي النقطة أنا شخصيا عشتها بحلوها ومرها. يعني بشركتي الأولى لما بدأتها وأنا كنت لسه طالب في الجامعة، واستدلنا مبالغ ضخمة من الأهل والأصدقاء، وكان معظم الأموال اللي إحنا أخذناها للشركة تروح على في الديزاين، التصميمات على اشرف. الألوان، على الديكور، اسال على مجرب. على الخشب. وراحت يعني لوين لما بلشنا نبيع. بعدين اكتشفت انه لا، الدنيا حتى ما حدا اجى على المكتب، ما حدا همه مكتبك لونه الفاليو بني اهم ولا حاجه. ابيض ولا. صح. ابدا وبالتالي وانطلق انت عندك وتوكل على الله. مهارة، عندك معلومة تقدر تفيد الناس بيها ايا كانت، ابدأ الاول، والقيمة اللي انت بتقدمها هتبدأ تجيب لك الناس. من المبالغ اللي انت بتاخدها تبدأ تطور من نفسك، وبعد كده ابدأ ظبط الفاليو زي ما انت عايز. واقول حتى حاجة مهمة جدا هنا، اياك ثم اياك ثم اياك بانك تقعد تشتغل من غير مقابل. انت كده بتدمر نفسك حرفيا، وبتخل من احد اخطر قوانين الكون. ده ربنا نفسه يا بني ادم بيقول لك اعمل عشان اديلك، صح ولا غلط؟ تبذل جهد تاخد. اوفوا هاي خطيرة بعهدي دكتور، اوفي عميقة بعهدكم. جدا. نعم. اوفي بعهدي اوفي بعهدكم. ليه؟ اعمل، اشتغل، تاخد مقابل. لكن تتكسف بقى، واصل والله يعني في ناس بيعملوا حاجات كده وتلاقي اصل مكسوف اخد من قرايبنا، اصل مكسوف اخد من كذا. عارف لو انت بتعمل كده ومكسوف، هتلاقي نفس قريبك ده بيروح يعمل الحاجة كواليتي اقل من اللي انت عامله، وهيدفع لغريب اكتر منك، وهيبقى مستخسر لو جيت تطلب منه فلوس، لان انت مش شايف قيمة نفسك. انت يعني في حديث بيقول رحم الله امرئا عرف قدر نفسه، مهم. مش قدر نفسه زي ما بعض الناس بيشوفوها. فكل ما شفت قدر نفسك عالي وغالي، وان انا طالما قدمت فاليو والفاليو افادتك، اديني مقابلها. واللي يزعل واللي يتقمص واللي يقعد يسميك مستغل، دول ناس اعرف ان هم فقراء، ما عندهمش عقلية البزنس. مش ممكن بني آدم في الكون يكون عنده مشروع ناجح وبينفع الناس، ويجي الواحد بيقدم سيرفيس أو خدمة أو نفع وبياخد مقابل ويقول له أنت مستغل. طب وإن شاء الله الدكتور اللي بيعمل عملية عشان ينقذ حد ميت لو خد فلوس مستغل؟ ان شاء الله لو واحد بيعمل خبز بياكل واحد عشان ما يموتوش، لما ياخد فلوس نظير الخبز ده مستغل؟ انت ايه في ايه؟ لو انت النهارده تاخد تاكسي علشان تروح مستشفى عشان حد بيموت وخد فلوس، هو مستغل؟ انت اللي مش فاهم. مهم. بس الناس العقلية الفقيرة دي بقت منتشرة، فاوعى هذه العقلية الفقيرة تتكلم. وخلي بالك اللي بيكلمه كده اعرف انه فقير، فعمره ما هيديلك فلوس. ركز مع اللي بيقدر، اخد منك سيرفيس بيقول لك اتفضل انا غني لا يمكن اخد حاجة من غير مقابل، بدي لك المقابل بتاعها. فاوعى تتكسف تاخد من اي مخلوق مقابل الخدمة او السيرفيس اللي انت عملتها لو عايز تكون ناجح في حياتك. والله هاي خطيرة يا دكتور، وكثير ناس بيعانوا من موضوع البيع. كيف أطلب أنا من الناس مال مقابل العمل اللي بقدمه؟ لو تعرفوا وهنا كان يمكن إحنا زمان. نحكي. انت عارف فكرتني مرة كنت عامل تصميم وكان ثمنه 100 جنيه، قعدت اسبوع ونص مكسوف اطلب من الراجل الفلوس وهو كان حاسس وما بيكلمنيش. وبعدين طلبت ولا ما طلبت؟ لا ما طلبتهاش، بس علمت نفسي الادب بعدها، ما خدتهمش لغايه النهارده عشان كانوا مجننني. والله لغايه النهارده. ما هو بيحكي لك في مقولة سمعتها من فترة بتحكي لك إذا شفت ديزاينر ايده الشمال على الكنترول والاس وعمال كل ثانيتين بيعمل كنترول واس، اعرف انه لدغ ايوه لدغ من الكمبيوتر، فصل هنج. راح عليه شغل بيسيف كل ثانيه عماله بيسيف. لا وغير كده كمان بقى، لا مش كنترول اس عشان اتلدعنا، بيغير النيم بتاع الفايل 1 2 3 4 لغايه 100. اكيد انت يعني بالديزاين اسال مجرب. طيب دكتور، انا بدي اطلب من الناس المال،
واحنا هون بنحكي انه، يعني انا هي يمكن بعطيها في الكونسلتنج او في كوتشنج رياده الاعمال، ونقطه مهمه جدا الناس بيغفلوا عنها. انت مش بس لازم تطلب المال مقابل القيمه اللي انت بتقدمها، لا، انت لو عندك قيمه وما بذلت الجهد عشان تطلب المال وما بذلت جهد عشان تسوقها، فأنت هنا عم ترتكب جريمة بحق نفسك وبحق العالم. وناخذ مثال، يعني مثلا، وأنت ذكرت شركات الأدوية أو الطبيب اللي بينقذ حياة مريض، لو مثلا شركات معجون الأسنان أو شركات اللي بتقدم منتجات مهمة للحياة، هم جلسوا وقال لك التسويق عيب، وإحنا كيف نطلب مال مقابل إحنا بننقذ حياة الناس. كان هلا الناس كلها اسنانها مسوسه وما حدا بيعتني بنظافته لا ثانية الشخصيه، واحدة، او ما كانوش يعني هيعرفوا بشكل عام. ياخدوا فلوس ويطوروا في العلم عندهم ولا يطور من نفسه. فالناس خسرانين والشركه خسرانه والكل، الله احنا عليك. كمجتمع حنكون خسرانين. فايش نصيحتك دكتور للشخص اللي لا طب يزال انا عالق في هذه خليني اقول العقليه؟ حاجة، هو انا لو ما كنتش باخد مبلغ يرضيني بحسب الفاليو اللي بقدمها، وانت كمان بتعمل كده، كنت هتبقى فاضي تجيب الاجهزة اللي بنفيد بيها الناس دلوقتي، ولا الكاميرات دي كلها، ولا سرعات النت دي اكيد لا. كلها، ولا انك فاضي تعمل وقت وبتطول، ولا كنت هتبقى عايز تلحق عشان اكل عيشك؟ طبعا. فدايما صحيح. الانسان، وخدوها قاعدة كده، عشان احنا عندنا المنظومة في الحتة دي مقلوبة للأسف. احنا عندنا في فترة، عشان كده انا من اكثر محاربي الموروث وبعترف بيها، واللي يزعل يزعل، لان من كان يقود الموروث في فترة من فترات الزمن بتاعنا كانوا فقراء او مساجين او عندهم مشاكل ومصايب مادية او مصايب صحية. الفترة دي لغوا الكتب اللي فيها معلومات حقيقية وطلعوا كتب ان الغنى وحش، وفي الاخرة الغنى والدنيا في الاخر بتاعت الكفار والكلام ده كله ومعرفش مين، وكانوا بيعملوا نسخ وللاسف بياخدوا مجهود العلماء ويطلعوه ببلاش لغايه ما بوظوا معنى العلم، وان العلم من غير فلوس خربوا الدنيا. الغرب اهتم بالعلم، فالعلماء بقى بينزل الكتاب يكون مليونير، فبيعرف يعمل كتاب واثنين وخمسة وعشرة ويعرف يشتغل. في عالمنا العربي العلماء للأسف الشديد مش عارفين يشتغلوا عشان الكتب بتتنسخ باسم الدين، بسبب هذه الفئة اللي مش فاهمة تقدير العلم وخربت الدنيا. وبالتالي مهم أكون مدرك بقى، ودي معلومة لازم تكون في ذهن كل بني آدم، إن أنا في البداية وانا بشتغل وبعمل شغل لازم اكون فاهم كويس قوي ان انا بطلع نظير الجهد اللي انا عامله، ده جهدي انا زائد خبرتي زائد الفاليو اللي انا بقدمها. لان مش ممكن يكون واحد جاي يسألني سؤال، انا اتحطيت في مشكلة وقعدت فيها 4 5 سنين وخسرت فلوس عشان اعرف الحل بتاعها، فانا اجي اقوله لك على طول. فاهم اقصد صحيح. ايه؟ صحيح. وبالتالي انت بتاخد خلاصة خبرة، مش يعني بعض الناس يقول لك ايه، انت مثلا الكورس كام ساعة يبقى الساعة بكذا، انت يعني الدقيقة بكذا، هي مش بالكيلو هي. صحيح. فهي بالظبط كده، زي ما انت ممكن في برنامج على الكمبيوتر حجمه 100 ميجا ثمنه $100، وبرنامج حجمه 50 ميجا بس ثمنه $5000، هو بيقدم فاليو ايه؟ مش بالميجا هي، وهكذا. فمهم تكون فاهم ومقدر الحتة دي. وانت بقى وركز معايا كويس قوي، لو انت عايز فعلا الدخل بتاعك، واقول لك نصيحة انا بعملها، وكل انا حد من كبار رجال الاعمال وكبار الاطباء اللي علمها لي وانا بعملها، ويمكن دي اول مرة اقولها بنية الافادة، كنت بعتبرها بيني وبين ربنا بس بعملها بنية الافادة. الراجل ده كان راجل كبير جدا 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 ومن اكبر الدكاترة، مش هقول اسمه بقى عشان هو يبقى يقول بعد كده. فكان العملية بتاعته بمبالغ ضخمة قوي، لما بيعمل عملية عشان يحيي بني ادم قارب على الوفاة بياخد مبلغ ضخم. فسألته قلت له طب والناس الفقراء يعملوا ايه؟ قام قايل لي ما انا كنت عمري ما هعمل المستشفى بالعدد ده بالأجهزة اللي بملايين دي الا لما اكون باخد الرقم ده، بس انا بوازن. قلت له ازاي؟ قال لي انا عامل مستشفى كذا ببلاش، وعامل مستشفى كذا بمبلغ متوسط، مهم. وعامل مستشفى كذا بمبلغ غالي جدا للأغنياء الكبار، عشان اعرف اوازن المنظومة وابدا ادرب الطلاب بتوعي يشتغلوا في المستشفيات دي ويعملوا كذا. فهو عامل منظومة بينه وبين ربنا، بحيث اللي ما عندوش فلوس هيعرف يستفيد، واللي عنده نص نص هيعرف يستفيد، واللي معاه فلوس كتير يجي ياخد خدمة رائعة ويتحط له 3D جرافيك في المستشفى وفي الأوضة بتاعته، وياخد أكل جاي له من فرنسا ويدفع فلوس برضه، كل فيعمل واحد البالانس. حسب هو ايه، الله وكل واحد عليك. حسب الخيار فانت تبعه، لكن بتظبط وتعمل البالانس عشان تعرف تفيد الدنيا. وحته مهمه كمان بقى، كل ما خبرتك زادت كل ما الناس بقت عايزاك اكتر، كل ما الطلب بقى عليك اعلى. لما يبدا الطلب عندك يبقى عالي بتبدا الويتنج ليست تزيد،
فلما الويتنج ليست تزيد هنا بقى آن الأوان ترفع السعر بتاعك. بس لما ترفع السعر بتاعك تبقى انت مفكر في الصغير يعرف يعمل ايه، تحط له حاجة، تدي له حاجة بمبلغ بسيط، المهم يبقى في بالانس انت بتعمله بتوازن، وربنا أدرى بيك. لو عملت البالانس صح هتلاقي نفسك عمال ترتفع وتتقدم بصورة لا تتخيلها. رائع. وحتى يعني دكتور من الأمثلة اللي عالميا جدا ناجحة في هذا الموضوع الشركات اللي هي مبدأ باي 1 جيف 1، يعني شركات بتيجي بتحكي لك احنا مش جمعية خيرية، لا احنا بزنس واحنا شركة ربحية، لكن اذا انت بتشتري مني النظارة الشمسية او بتشتري مني الملابس، اي قطعة انت بتشتريها نحن بنروح بنعطي مثلها لهدية مجانية لشخص في دول فقيرة، لحد محتاج. او احنا يعني انت بتشتري، في عجبتني مبادرة انه انت بتشتري نظارة شمسية، احنا بنروح بنتبرع بعملية للعين لأحد الأطفال في هاي الدول. فبده يكون هذا البالانس عشان أنت تكون قادر على كل واحد بقى بحسب نوعية البيزنس بتاعه. رائع جدا. كل واحد بحسب اللي بيعمله، بيزنس، خدمة، سيرفيس، أيا كان. وأقول لك على سر والله العظيم، يعني احنا حلقة الأسرار اليوم فعلا. أنا واخد عهد بيني وبين ربي دايما لما يبقى في عندي حاجة ناجحة، دايما كل فترة كده أروح دولة من الدول اللي ممكن يكون مستوى الدخل فيها منخفض، أو أعمل فيها محاضرات جماهيرية مجانية. السر انك وانت واقف في المحاضرة اللي انت مش واخد فيها ولا مليم بتبقى مستمتع 1000 ضعف من المحاضرة اللي واخد فيها فلوس. سبحان الله. والله يعني انا في دول كتير حجز له القاعات والطيران والكلام ده كله متكلفين بيه كلنا، المهم اللي هيجي مش هيدفع ولا مليم، بتبقى كلنا مستمتعين في هارموني كده ممتعة بصورة لا تتخيلها. جميل جدا. احنا يمكن العيار النقاش يعني من بداية الحلقة الليفل عالي يعلى. يعني معلومات. ففي سؤال لطيف يعني هيك، خلينا برضو ناخذ. ما شاء الله دكتور أحمد من الأشخاص اللي طريقته بالحديث جميلة، هدوءك جميل، ستايلك، يعني أنت لك بصمة في الحديث وفي الأسلوب. وهنا إجانا سؤال من تريامي، أو يعني أنا بعتذر إذا لفظت الاسم خطأ. مساء الخير، بالتوفيق إن شاء الله. سؤالي: كيف أكون أكثر هدوء أثناء تقديم أي عرض مرئي أمام الجمهور؟ يعني هيك خلينا نتعلم. الدكتور أحمد عمار، شو السر تبعه أنت؟ كيف تتدرب أو كيف تتعامل مع هذا الموضوع؟ هقول لك حاجة، أنا دايما لما أكون بقدم أي معلومة ماليش دعوة يعني أنا دلوقتي شوفوا أنا بتكلم، أنا مش شايفكم بس أنا ببص على الكاميرا، ولكن هي معلومة خدت مني وقت، بس اللي هيتدرب عليها هتفرق معاه بسحر. اللي أنا مسميها التسبيح. أنا عملت سيرش مرة على معنى التسبيح الحقيقي، معناها إن العمل اللي بتعمله أنت لازم تخليه يسبح في اسم من أسماء الله. حلو كده؟ فمهم وأنا بتكلم لا يهمني ناس هتشوفني عامل إزاي، ولا طب انا ممكن اتكلم واقول لك بسم الله الرحمن الرحيم، واقول لك بقى قال فلان، واقوم مجهز 4-5 رسائل باسمين انجليزي زي الفل باسم درس عشان ابقى ايه. لا، انا بحب الاستاذ احمدي اللي يوصل المعلومه، هو دي طريقتي. ما بحب اللي يقول لي يا عم انت بتتكلم كلام تافه، مش كلام علمي، كلام اي حد يقوله. انا بحب كده، انا طريقتي كده. وبالتالي ممكن لما يكون بقى بنقدم ورقه علميه ولا في بحث علمي ولا في الجامعه، لا الكلام يكون مختلف. فانا لا براعي الناس بتفكر ازاي، ولا يهمني هم هيبصوا عليا عامل ازاي، ولا يهمني انا هو دافع ايه عشان ياخد المعلومه. انا حتى لو حد سالني في مكان مجانا بقول له المعلومه اللي تفيده بغض النظر هي فين ولا في اي كورس. ليه؟ ببقى مركز انا دلوقتي قدام ربنا، كأن هو يعني كأن ربنا قاعد بيتفرج عليا وبيبص، او انجاز تعبير يعني استغفر الله ربنا مش شايف، ما ينفعش اقول بيتفرج عليا، يعني ربنا شايفني. يعني انت هتفيد عبدي ده ازاي؟ فبتلاقي نفسك هديت وبتحاول تعمل كل اللي تقدر عليه عشان يوصل المعلومة، فتلاقي فجأة إلهامات بتنور مبدعة أو بشكل يقرب الصورة أكتر. أنا نفسي ساعات بستغرب منها، وتقوم موصلة الفكرة صح، وعمرك ما هتتعصب، أنت هادي لأنك مستشعر إن ربنا شايفك والملائكة قاعدة بتقيم، فهتبقى هادي. في الأول هتبذل جهد لما تكون مركز في أدائك ومركز في أسلوبك، وبعد كده مركز في الموضوع ده، لكن لما يتسجل في العقل اللاواعي الموضوع هيفرق جدا. وهقول لك سر تاني، لو النهارده رحنا جبنا مدربين الTOT الترين اوف ترينرز، هيقول لك ده يا عم خارج النظام وبيعمل حاجات غلط وبيعمل مالكش دعوه بالحكل. انسى الشكليات. لو انت صادق والله
لا هتوصل للناس حتى لو اللي انت بتعمله بمعايير التريننج غلط. انا مره والله واحد مره بعت لي قال لي دكتور انا زعلان جدا، فقلت له ليه؟ قال لي مدرب كبير بتاع تدريب حطك كده وقعد يضرب امثله وقال دي غلط ودي غلط ودي غلط. فالمهم فالولد اللي واقف ده قال له طب لو سمحت، طب هو ليه اشهر منك؟ انا ما عرفتكش الا بالاعلان. ممكن الواحد يطور ده بعدين يبقى ليها شكل معين والبادي لانجوج بشكل معين وما يقعدش يقول ولا ايه، ماشي اوكي ظبطها بعدين، لكن صدقك نيتك الفاليو بتاعتك هي رقم واحد، والشكليات دي بتيجي في الاخر. يا فرحتي لو قعدت تظبط الشكل وتظبط التون وتعمل بقى كل الكتاب بيقوله في الترين اوف ترينرز وانت ما عندكش فاليو او انت مش صادق او بتمثل زي قلته فيك، وبيبانوا على فكرة. طبعا الناس عندها رادار والطاقة تنتقل، ويعني فعلا أينما غرست فأثمر. صح. في المكان اللي أنت موجود فيه اعمل اللي عليك، ابدأ من حيث أنت بما لديك الآن وتوكل على الله. دكتور، يعني بالختام هيك يعني سؤال لطيف، حابين يعني نعرف ما هو الروتين اليومي او نحكي الروتين الصباحي للدكتور احمد عمار؟ لا بلاش دلوقتي في الحظر الروتين بايظ، انا حتى تخنت. مفيش روتين. لا انا ضارب كل روتين دلوقتي. بصوا انا قاصد، يمكن لاني كنت في الفتره بتاعه الشغل يعني كنت صارم جدا في روتين يومي وبصحى بدري ومظبط الدنيا وكذا وكذا، فكاني قلت ايه يا عم انتخ اضرب كل النظام دلوقتي وبعد كده ظبط. فانا كاني قاصد اخد هدنه كده شويه. بس انا عن نفسي بحب دايما ان انا من الروتين ان لا اكون في روتين. يعني بعمل نظام بعد كده اكسره واضيف حاجه مختلفه بعد كده اكسره. يعني ساعات مثلا باخد لي فتره اصحى بدري جدا، انا الطبيعي بتاعي بصحى الساعه 4 5 خلاص، وبخلي اليوم الصبح من 4 5 لغايه الساعه مثلا 10 ده بتاعي انا بس، قراياتي معلوماتي ابحاثي المديتيشن بتاعي المعلومات اللي عايز اعرفها كورسات اللي عايز اخدها دي بتاعتي. واقوم جاي من 10 ل 12 نايم ساعتين، ومن 12 لغايه بالليل ده بتاع الناس، جلسات محاضرات كورسات الكلام ده كله بيبقى للناس. ده الروتين الاساسي بتاعي. حلو كده. وطبعا بخفف من الاكل وباكل الاكل كل ما كان اقرب للصحي. شوفوا انا اتكلمت كتير في موضوع الاكل بس لغايه النهارده مش 100%، يعني باكل اكل غير صحي لسه خاربين الدنيا امبارح عادي يعني. المهم بس اكل المهم مصري امبارح ولا احنا محشي بقى وبتاع ومكرونه بشاميل وعيش حياتك كل ما ضرب المعده وخلى الجسم يلطم. بس المهم بعد كده ابدا وازن، يعني ما تسوقش فيها. المهم فاثبت الروتين بتاعك وبعد كده اكسره شويه، بعد كده ارجعوا تاني واكسره شويه وارجع تالت. لكن ما تقولش بقى انا بوظت النظام بوظت الدنيا، لا انا بمشي. يعني اللي اشتغل في البورصه قبل كده او فاهم حاجه اسمها فيبوناتشي في التداول الاوراق الماليه، عمرك ما بتلاقي الشارت بيطلع مره واحده كده او بينزل كده، تلاقي تك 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 تك. صحيح. ده اسمه مبدا الاهتزاز في الكون. يعني مثلا حتى اللي بيخسوا، يلا دي تسريبه سريعه كده مهمه في الحته دي عشان بتلخبط حياه ناس كتير. اللي بيخس نفترض انا وزني 100 وعايز انزل ل70، اوعى تفكر انك هتنزل 99 98 97 96، لا. وده اللي بيلخبط الناس، انه مش عارف ان الكون ذبذبي. انت هتنزل 99 98 97 96 96 بعدين تطلع 97 تاني 98 99 وبعدين تنزل 98 97 96 95 94 93 بعدين تطلع تاني لغايه 97. هتقعد تعمل كده. اللي مش فاهم القانون ده ينزل 96 يفرح، يجي بعد 4 ايام يلاقي 97 يتخض يقوم بوظ النظام ويشوف نظام غيره. وده اللي بيلخبط الدنيا، مش فاهم احد القوانين دي اللي هو قانون الذبذبه. ودي يمكن تسريبه من كورس اسمه اختراق المجال الطاقي. يلا دعايه في النص. يعني ما شاء الله اليوم حلقتنا مليئه حقيقه ثريه جدا بالمعلومات والتسريبات ومحبيك كثار دكتور. يعني حتى يعني لاحظت ما شاء الله من التعليقات الناس مبسوطين وكثير عم يطلبوا انه اكثر طلب هو سيف اللايف اوكي ان شاء الله هيتسيف على اليوتيوب باذن الله. ان شاء الله راح يكون على اليوتيوب، راح يكون على الفيسبوك، اطمنوا ان شاء الله. والفيسبوك. وكمان طلب عم يتكرر انه نكرر نحكي عن مواضيع تانية، نعمل بث مباشر خير ان شاء الله باذن الله. فأكيد الدكتور أحمد عمارة ضيف عزيز وأخ عزيز وبنرحب فيه ونتشرف فيه في كل الأوقات. يعني ختاما دكتور، شو في عندك هيك
ملاحظات خليني ختامية أو اقول نصيحة لكم، ختامية. انا من القلب والله بحبكم جدا جدا جدا، واسال الله سبحانه وتعالى يا رب انه يعيننا فعلا في الفتره دي نستغل فرصه الفضاء ان احنا نعمل اكبر افاده ليكم باذن الله. ويا رب انتوا كمان تستغلوا فرصه الفضاء وتدونوا معلومات، او ممكن يبقى في تكدس معلومات اليومين دول. اكتب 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 وحط خطه للتطبيق عشان تبدا تنفذ. وعايز اقول لكم والله بلا مبالغه، الفتره دي اكبر فتره للتغيير الجذري في حياتك. عارف لو واحد شايل، لسه جاي لي حالا، واحد شايل شيله تقيله مثلا 70 كيلو فوق وزنه، وعمال يجري، وبدأ يتدرب انه يجري لغايه ما بقت سرعته حلوه في الجري. لما هيشيلها هيجري ازاي؟ او احنا كده دلوقتي اللي هيبدأ يظبط صحيح. ويشتغل ويدخل مصدر دخل ويأقلم نفسه انه يفضل ماشي في الظرف ده، لما يتفك وكورونا كده يهدى ويعقل، هينطلق ان شاء الله باذن الله. بإذن الله. وكل الشكر للدكتور أحمد عمارة، نورتنا ربنا يخليك. واستمتعت جدا بالحوار وأنا معك أكثر. وما شاء الله يعني التفاعل كان أكثر من رائع. نتمنى لك مزيد من النجاح والتألق مثل عادتك، ما شاء الله عليك. إن شاء الله يا رب يبارك لك، وإلى المزيد من الوفرة والخير لك ولكل من تحب ولجميع المتابعين. وإن شاء الله لنا لقاءات قادمة بإذن الله تعالى. إن شاء الله بإذن الله، وأراكم بألف خير دائما يا رب إن شاء الله. إن شاء الله. كل الشكر دكتور، والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مع السلامة. احنا